مساء الخير، مساء النور. نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اللايف المنتظر، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وحتى انا فرحانة انني غنكون معكم اليوم ان شاء الله في لايف نقفلوا به عام 2024. مساء الخير، مساء النور. نتمنى انكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير. كيف احوالكم؟ اتمنى انكم مستعدون لهذا اللايف هذا، مستعدون لاستقبال المعلومة ومستعدون باش نشوفوا الاهداف من رؤية اخرى ومن زاوية اخرى. اليوم بحول الله وبقوته انا كنوي انني غادي نتطرق للاهداف من منظور اخر، منظور عمرني ما هضرت عليه يمكن، ولا منظور حتى نقدر نقول انني لم اجرؤ ان اتحدث عنه. غادي نهضر بحياديه وغادي نهضر بواقعية وغادي نهضر يعني بمصداقيه عالية. مساء الخير عليكم، مساء النور. donc مستعدون ان شاء الله. اليوم غادي نهضر على تجربتي مع الاهداف، يعني انا اللي غادي نكون في وسط الحدث وانا اللي غادي نكون نتحدث على كيفاش تحققوا لي اهداف، واش ما يقال وما يروج عنه في السوشيال ميديا او ما يروج عنه في الدورات وفي هادشي اللي حنا خدينا، هل هو فعلا كيحقق اهداف او لا هناك امور اخرى اللي كتدخل في تحقيق الاهداف. D'accord. Alors non, il sera enregistré بحول الله وبقوته، ولكن ما كنعرفوش كيفاش الامور كتقدر تمشي. Parfois كنكونوا كنديروا un live وما كيت enregistré ش. مساء الخير. غادي ن désactiver و les commentaires باش نبداو اللايف ديالنا ونحاولوا ما امكن اننا نطرقوا لهذا الموضوع الذي لا طالما اثار انتباهكم ولا طالما كنتو vous étiez curieuses et curieux باش تعرفوا qu'est-ce qui se passe وهادشي اللي كيهضروا عليه هاد الناس. هل هناك طرق خفيه؟ هل هناك طرق اللي ما كيحقولوهاش لينا؟ واش هناك طرق اللي غادي يخليونا باش نحققوا الاهداف ديالنا بطريقة سهلة او لا بطريقة مخفية؟ D'accord. اليوم ان شاء الله on a désactivé le commentaire. حاولوا ما امكن انكم تكونوا في مكان هادئ، كيف ما انا خديت الوقت انني ن consacrer هاد le temps باش نهضر ونعاود على الاهداف وكيفاش حققت شي اهداف وشنو هما الطرق او السبل اللي خلوني انني نحقق الاهداف. اول حاجة انا عاهدت نفسي انني ما غنخبي عليكم والو. ثاني حاجة غادي نحاول ما امكن انني غادي نهضر عن تجربه واقعية. ثالث حاجة غادي نتطرق لامور يمكن انتم كتشوفوهم عبثية ولا كتشوفوهم بانهم امور غير زعما سطحية جدا، ولكن هي التي كتدخل في تحقيق الاهداف. اول حاجة غادي نبداو هي انك اليوم ولا اليوم يا اخي انت كتفرج فيا وانت متعطش وعندك امال كبيرة انني نعطيك معلومة سرية، وهنا كيبدا اول erreur كديروها كاملين. بحكم انني واحد الانسانة اللي دازت من واحد التجربة كتقول لعلها غادي تشارك معنا كيفاش دارت ليها، لعلها غادي تعطينا الخلطة السحريه، هي عندها امور ما قايلهاش لينا. خنقول لك يا اخي ويا اختي ابدا ما عندي حتى شي امور لا سرية، لا انا ولا غيري في هذا الكوكب. الامر ما فيه هي قوة نفسية وقوه دماغية، c'est la force mentale. C'est ce qui fait la différence entre une personne qui réussit et une personne qui ne réussit pas. غادي نبداو الامور من الاول. نتوما بطبعكم اليوم او لا هاد الايام كاملة وانتم كتحاولوا تستعدوا لاستقبال معلومات ضخمة، ورفعتوا سقف التوقعات ديالكم وتهيئ لكم بان كاينين واحد المعلومات اللي هما مخبأه وسريه ولم يفصح عنها احد، وبالتالي دخلتي في الشعور او في طاقة الاحتياج وفي طاقة عطيتيني وعطيتي لراسك بانك انت في واحد ال position، في واحد ال level، وانا او غيري عندنا واحد العلم اللي هو لدني. هذا شيء خطا، وهنا كيبدا المشوار الاول كمعيق لعدم تحقيق الاهداف. شوفوا المستوى ديال هذا اللايف غادي يكون شي شوية عالي، لهذا يا خوفي انني نشد واحد la trajectoire ونلقاكم انكم ما فهمتوا حتى شي حاجة من هادشي اللي كنقول. ولكن انا اليوم نحاول ما امكن انني نبسط لكم المعلومة حتى تشوفوا الاهداف من منظور اخر، حتى نشوفوا ونخططوا لهاد الاهداف او للدخول كيف ما كتحبوا كتحماقوا نتوما لا عام 2054، عام 2025 او لعام جديد. انا لا اؤمن بالاعوام ولا اؤمن بطاقة التجدد ولا اؤمن بالوعي الجمعي، d'accord؟ باش نكونوا واضحين، d'accord؟ كنخاف يكون يمشي ليا le son. Donc اول حاجة حنا غادي نبداوها هي انك خاصك تعرف بان انا وانت we are the same. انت او اوعر مدرب عندك في العالم اللي كتشوفو، نتوما بحال بحال. الا فهمتي هذه المعلومه، خالقنا واحد، عندك نفس المؤهلات، عندك نفس skills، عندك نفس القشرة المخيه، عندك نفس الكتلة المخيه، يعني ما كديباسيش واحد 2 كيلو je pense، الا بقيت لقى عقلي ينفعني. الهيئة نفسها، نفس الدورة الدمويه. الا فقط استوعبتي هذا الامر وعرفتي بانك انت والاخر اللي انت كبرتي على نفسك عندكم نفس المعلومه، غادي نديروا check الاول. معلومة خاصكم تاخذوها اليوم، يعني ولا احد فايتك، ولا واحد ولا وحده فايتك يا حبيبتي بالمعلومه. الامر الثاني، يعني لو كبرتي الشخص الاخر او لا كبرتي المعلومة في الكتاب او لا كبرتي، وبالتالي هذا هو اول معيق كتحطيه، لانك تستصغرين نفسك وكتكبري المعلومة عند الاخر. هذا le premier point. Le deuxième point، خليونا نهضروا على الاهداف اولا بهاد الامور اللي نتوما كتحماقوا تهضروا عليها. ما هو سر الاهداف؟ وكيف تحقق الاهداف؟ وشنا هي الطريقة او السبل لتحقيق الاهداف؟ هذا المنظور من منظوري، من هاد الانسان اللي عنده خبره ضعيفة او لا خبره ضئيلة ولا ما تسميه انتم، عندي واحد الحاجة اللي اكتسبتها في الدنيا: ليس هناك شيء يسمى بالاهداف. ليس هناك شيء يسمى بالاهداف. نحن كنعيش واحد الحياة اللي حنا مجبرين، مخلوقين في واحد النمط على سنن كونية معينة حتى نكونوا منجزين يوما بعد يوم. ليس هناك هدف خاصك تسعى ليه في الأصل، ليس هناك حاجة تحطها أكبر منك في الأصل، ليس هناك شي امور اللي خاصك تخطط لها في الاصل. الاصل في الموضوع خاصك تكون منجز يوم بعد يوم، تكون متطور يوم بعد يوم، خاصك تكون في طاقة الرقي والارتقاء يوم بعد يوم، وإلا كتكون في تراجع يوم بعد يوم. أنا آسفة للمعلومات، أنا قلت لكم أنه غادي يكون live مختلف، لان الوعي ديال هذا ال live هذا ما غاديش يكون في نفسه ديال الامور اللي حنا هضرنا عليها قبل، لان كنهضر باللغة ديالكم اللي كتفهموها كاملين، اللي هي ضروري خصك تحطي اهداف وضروري خصك تحقي، لان عقلك وعقلك برمج على ان خاصك تكون لي un objectif، وانت للاسف مجرور نحو الهدف. انت مطالب ان تكون منجز ونسخة احسن من نسخه يوما بعد يوم، وهي اللي كندخلوا في الإحسان باش تكون يوم بعد يوم احسن من النهار اللي قبل. هل حتى لهنا المعلومة مفهومه؟ انا اسفه على ثقل المعلومه، ولكن هذا ما توصلت له انا اليوم. وعدتكم انني غنهضر على الاهداف من منظوري، وكيفاش انا وصلت لشي امور وكيفاش حققت لشي امور اللي هي بالنسبة لكم اهداف. انا باقي لحد الان كنهضر بالاهداف، d'accord؟ كنهضر بالاهداف حيت الوعي الجمعي عندكم هذا المنظوم. الا بدلت كلمة الهدف غيتغير عندكم كل شيء. انتم مطالبون في الارض باش تكونوا كل يوم احسن من يوم. الهدف اللي غيكون عندك اليوم، اللي انت بالنسبة لك حطيتيه هدف وحطيتيه كهو le pilier ديال la pyramide، يجترك الحاجة اللي هي مفهوم حبيبتي، شكرا. كيجرك فقط انك تكوني تلهتين وتجرين وراء امور حين تحقق يصبح الهدف شيئا ما كيسوى عندك حتى حاجة للاسف. نعطيكم يعني اكثر عن الموضوع. ياما كنا كنقولوا بغيت غير نشري الطوموبيل وغنفرح. كتشري الطوموبيل وكتجيك الكآبه. مادام بغيت غير نتزوج. وغنولي لاباس، نفسيتي غترتاح، وانا غادي نولي لاباس عليا وغنولي فرحانه. كتزوجي، كدوزي 3 شهور، 4 شهور، 10 شهور، عام، عامين، 3 شهور، يقع القناع، وهو قناع الهدف، لان كل ما بني على الجسد المشاعري يقع في الطريق. كل ما نبنيه كمسلمين هو الجسد الروحاني وليس الجسد المشاعري فقط، لان الاهداف مرتبطة بال check ديالك ديال المشاعر. انا اسفه لهاد، كنحس براسي بانني كنهضر كيف ما انا كنهضر فعلا مع نفسي. واش المستقبل غيتقبل هاد المعلومة ولا غيستوعبها؟ الله اعلم. ولكن انا قلت لكم في الاول live انني غادي نهضرها من منظور اخر. Donc الى اليوم شفنا الاهداف من منظور انهم target كنوصل له كنبغيو. الرسول عليه افضل الصلاة والسلام قال لك: لا يملا عين، ما كيملا الانسان الا التراب. يعني كتبقى تلهت وتجري مورا الهدف، مورا هدف، مورا هدف، حتى تنهك. والانهاك هو من عمل الشيطان. نحن لم نخلق حتى ننهك، نحن خلقنا حتى نستمتع. فأين المتعة في الطريق؟ والله العظيم أنا خايفة هاد ال live ما تفهموا فيه والو. أين المتعة في الطريق؟ كتجريو وراء ما هو متجدر، ما هو طاقة أرضية، ما وراء أمور أرضية. معلومات صاعقة، أنا آسفة. كتجريو وراء أهداف 100% مادية متجذرة، ولكن لم نخلق لذلك. OK، donc الا انا كنشوف الاهداف كهو هدف خاصني نجري موراه باش نحققو حتى اثبت ذاتي، وهنا غادي ندخلوا للمنظومة اللي خاصكم تسولوا راسكم. كلكم حطيتوا اهداف، حطيتوا اهداف في مجالات متعدده. كيف ما تعلمنا، حطوا اهداف في le sport، في le bien-être، حطوا اهداف في الروحانيات، في la spiritualité، حطوا اهداف في le social، حطوا اهداف في la famille، حطوا. سؤالي لك ولك يا اخي: لماذا كل هذه الاهداف؟ ما المغزى من هذه الاهداف؟ المغزى هو تغذية المشاعر. والمشاعر ما اصلها؟ من اين تاتي مشاعرك؟ من ماذا تتغذى مشاعرك؟ لو بغينا مشاعر الطمأنينة، منين كنغديوها؟ من الأرقام في البنوك؟ من الطوموبيلات في الكراج؟ Non، تغذى من الروحانيات. Donc اليوم مادام صدمتينا، واش ما خصناش نديرو اهداف؟ لا، خاصنا نديرو اهداف ولكن بطريقة مختلفه. داكشي علاش جيت نقول لكم امور يمكن انا لم اصادفها يوما في الانترنت، ولكن جيت نقول لكم منظوري للاهداف حتى نحيد على العاتق ديالي. الاهداف يا ساده هما لعبه دخلنا فيها depuis un bon bout de temps. منين دخلتي في لعبه الاهداف كتنسي نفسك في الطريق، كتبداي تقدمين لامور ماديه، تقدمين لامور مشاعريه، تغذين الجسد المادي، تغذين الجسد المشاعري، تغذين يوميا. كتحاولي تثبتي راسك بانك انا راني درت هدف الزواج باش ما يعايرونيش بالعانس، انا ولدت حيت هذا هو الدور ديالي في الارض، انا مادام درت الفلوس باش نعيق في الدرب، باش ننتقم من فلان حيت فلان خلاني وفلانه خلاتني. Donc الامر كله واللعبة كلها دايرة حول المشاعر. ولا بغيتو تفهموا encore plus، غادي تشوفوا بان علاش هاد الناس حققوا شهره وثراء وتمكن في الارض وسلطة وانتحروا. غادي ن activer les commentaires باش نشوفكم est-ce que vous me suivez. لماذا؟ لان الجسد المشاعري كان فيه اكتفاء، اكتفي الجسد المشاعري، ما بقات حتى شي متطلب. كل الماديات وكل ما هو متجذر اللي هو طاقة ارضية وطاقة يعني هابطه، كل شيء داروا له check. D'accord؟ Donc مادام حنا اليوم رحنا تلفنا. C'est bon, c'est bon، غير excusez-moi، اسمحوا لي. Merci, merci, merci maman, merci chef. Donc حنا غدينا واحد الجسد اللي هو مشاعري. السؤال: الى متى؟ سنة بعد سنه، عاما بعد عام، نقولوا خريف بعد خريف، ربيع بعد ربيع. شريتي هاد المكانة كتقلبي على la rivière، شريتي la rivière كتقلبي على la couronne، شريتي la couronne كتقلبي على المضمه، شريتي الفيراري كتقلبي على الرويس، شريتي الرويس كتقلبي على ال jet. الى متى؟ Donc كيف نحقق الاهداف؟ اول حاجة لازم ان تغذي جسدك المشاعري من غير الاهداف. التوازن، عمرني ما هضرت معكم هكا. التوازن المشاعري وعدم التعلق باي شيء مادي، كيف ما بغى يكون هذا الهدف. وكل اهدافي حققتهم بهذه الطريقه. حتى انا بديت بحالكم. شنو درت في الاول؟ درت لوحة الاهداف، درت الاهداف بالطريقة اللي نتوما قلتوا او اللي انا تعلمتها. حطيت اهداف، حطيت لهم خطه، طبقت، تعبت في الطريق، لقيت راسي اجاهد واجاهد واجاهد. ولكن فاش قريت سورة مريم شفت الامور مختلفه، كيفاش ان ربي سبحانه وتعالى سعات السعي الداخلي او لا spiritualité كان ربي كيرزقها. هل تظنون ان ربي سبحانه وتعالى اعطانا دستور حياة باش نسمعوا على قصة مريم رضي الله عنها وارضاها، سيدتنا مريم؟ À votre avis؟ Absolument pas. فاش ربي اعطاها باش تجيب واحد الحاجة اللي هي كانت محتاجه ليها. ركزوا عافاكم. حين كانت محتاجه وهي في المخاض وفي الولادة، وكانت يعني نقصات l'énergie ديالها، وكتعرفوا العيالات اللي نتوما ولدتوا الله يكون معاكم، كيكون داك المخاض وكيكون كتكوني في واحد لا اله الا الله. هي كانت محتاجه ل un plus. قال لها هزي بجذع النخلة تتساقط، يعني كاين سعي صغير. لم اقرا في القران كاين سعي كبير فيه الجري والانهاك. انا قريت كن فيكن، ادعوني استجب لكم، اتقوني، تقى الله غادي تكون من المتقين، وبشر الصابرين. المتقون شنو عندهم؟ الصابرين شنو عندهم؟ المهديين شنو عندهم؟ اصحاب الجنة شنو عندهم؟ واش هاد الناس داروا un grand effort pour mériter الجنة اللي الارض ما كتساويش حتى نقطة رمل مقارنة معها؟ لا، غتقول لي هناك سعي اخر. غنقول لك السعي اللي انا وصلت ليه وربي شاهد على ما اقول. انا فكيت التعلق من كل ما هو ارضي. للبنت اللي غادي تعطيني un sentiment، je la veux، بغيتها، غنسعى عليها، mais elle va pas changer le cours de ma vie. Je veux une villa بواحد المعايير غنسعى ليها، mais c'est pas la fin du monde. ما غاديش نوغي الهدف بطاقة اكثر من جهدي حتى نعطي راسي شعور. السؤال الذي يطرح نفسه: كل وحده فيكم باغا عندها هدف، باغا شي حاجة تحققها، اسالي نفسك لماذا. ناخذ un exemple. مدام اطلق نيه الزواج، اطلقي نيه الزواج، هل هو هدف؟ لا، هو استحقاق، هذاك حقك المشروع. كيفاش مدام غادي ندير ليها؟ سؤالي لك: علاش باغا تزوجي؟ مدام باغا ندير الفلوس، حقك. ربي قال باننا غادي نعيشوا جنة الارض. ربي قال كل ما هو سيئة فهو منكم وكل ما هو خير فهو منه. Donc ربي سبحانه وتعالى غيعطينا غير كل ما هو خير. Donc الخير انا خصني نشوفو في الدنيا. الا ما شفتوش في الدنيا، كاينه une erreur فيا، ماشي في سيدي ربي ولا في القدر. Donc انا علاش باغا الثراء؟ علاش باغا الغنى؟ شنو هو السؤال؟ هل هو هدف مركب؟ هذا هو السؤال. واش هو الهدف مركب من اهداف؟ انا باغا نتزوج باش ما نبقاش نتعاير، باش ما يقولوش يا مدام عانس، باش en général ما يشوفونيش على اساس انني واحد الانسانة اللي ناقصه، اللي غيعيروني فيها في الزنقه. Donc ماشي الزواج هو اللي الهدف. هدفك اكبر من الزواج. هدفك هو انك تكوني محترمه في المجتمع. ديري علاش تحترمي في المجتمع. ما تمشيش ترمي راسك لتجربة انت اصلا ماشي هي الهدف. هو ce qu'on appelle هدف مركب. Est-ce que vous me suivez؟ Je dois vous voir. S'il vous plaît, répondez-moi. Est-ce que تال هنا كلشي est clair؟ لو هو الهدف مركب، يعني القصة ماشي قصتك. قلبي على الهدف الأساسي أو الرئيسي في الموضوع. انت بعيدة كل البعد عن تحقيق أي هدف. OK، أنا اليوم عندي هدف أنني نشتري سيارة. علاش غادي نشتري سيارة؟ حيت مادام حقروني أنا في ال transport. D'accord، donc عندك مشكل مع تقدير الذات، ماشي مع السيارة. لهذا لن تتجلى السيارة في الواقع ديالك، لأنك جايها من طاقة نقص. عدلي الشعور يتجلى الهدف. C'est clair؟ الموضوع ماشي موضوع تخطيط فقط، الموضوع هو موضوع مرتبط بك ومرتبط بتوازنك ومرتبط بعدم تعلقك بأي شيء، لأنك tu crées tout. أنت تخلقين كل شيء في عالمك. العالم الآخر مسخر لك. طريقة التسخير هي بطريقة مختلفة على اللي انت كتخيليها. لو أنا كنفكر بأنني واحد الإنسانة مظلومة، شكون كنشكي في ظلمي؟ لو أنا كنشوف بأنني مظلومة في القصة أو في الموضوع، يعني أنا أشتكي خالقي، لأنه هو اللي هبطني في هذه الدنيا وخلاني نكون عايشة في وسط عائلة فقيرة. Donc الموضوع أكبر من أنك تحطي خطة. الموضوع أكبر من أنك ديري لوحة أهداف. الموضوع أكبر من أنك تاخدي cours في الجذب. Très bien. أول حاجة غادي نقولها لك، كيفاش حققت أمور. كنت بحالكم جريت وراء أرقام حتى طاح الجسد المادي، حتى مرضت. منين خانني الجسد عرفت بأنني كنت واخدة la mauvaise trajectoire، يعني الطريق الغلط في الموضوع. السعي ماشي بالجهد، السعي بالتوكل. مدام كلام عميق طبعا. ما هو يقينك في ربك؟ كيفاش كتشوفي الأمور؟ كيفاش كتشوفي الهدف؟ أكبر منك؟ أو لا بالأحرى نقولوها كتشوفيه يمكن أكبر من أن الخالق ديالك يعطيه لك. كتهيئ لك بأن مليار ما عندش سيدي ربي، استغفر الله العظيم. هذا هو ما تخفينه عن نفسك، c'est le monologue intérieur، وهو le code اللي كيعطي، حيت الكون ما كيهضرش اللغة، الكون كيهضر دبدبه، كيهضر زعما une vibration، كيهضرش هاد اللغة ديالنا، والا كانوا اقوام سابقه كيتكلموا لغات اخرى. D'accord؟ Donc ما يمكنش هو كيهضر لغة الدبدبات. شعورك، دبدباتك كتعطيها كترجع لك. هناك سنن كونية محطوطة في الكون. ربي راه ماشي كيهبط وكيقول دير هذا وفعل هذا، انه الخالق. Comme ça كلشي كيدار. Donc انتي الا كتشوفي بان الخالق ديالك ما غيقدرش يعطيك ديك المليار، في سؤالك الاتي: كيفاش غادي تجيني وانا غير جالسة في الدار؟ فعلا، كيفاش غتجي كنتي غير جالسة في الدار؟ حيت ما كديريش خدمتك، كديري خدمة سيدي ربي. حيت اصلا انت عارفه راسك ديك المليار ما عندك فيها حتى درهم، حيت انت في حد ذاتك ما كديري حتى شي سعي. لا هو اللي كنقول انا 1% من السعي ديال برا و99% من السعي الداخلي. ما كديري حتى حاجه، جالسة في طاقة شكوى، اللوم، عدم رضا، عدم استقرار، سخط. ولكن السؤال: انت ساخطه على شكون؟ حين ملي كتقولي انا عايشه في هذه الدولة وما عندناش الفرص، tu la maquilles، اي كتماكييها، بحال كتبغي تقولي سيدي ربي راه ما كاينش في هذه الدوله. D'accord، je vais être très claire avec toi. بحال كتقولي راه ربي ما كاينش في هذه الدوله، مخلي هذيك الدولة كيديروا فيك ما بغاو. ربي حبيبه راه كاين في كل زمان ومكان. خفيتي عليه انتيا على نهار عطاك الحياه؟ تشاور معاك سيدي ربي باش يعطيك الحياه؟ قبلتي الحياه، عاد هبطتي للدنيا. هذاك l'effet ديال déjà vu، عمركم سولتو علاش؟ كيفاش اننا كتشوف شي حاجة كتوقع كتقولي وقعت ليا؟ Peut-être tu as vu ta vie كاملة دازت قدامك، tu as accepté وهبطتي للدنيا. Quand tu refuses، كتموتي في كرش امك. C'est une probabilité comme d'autres. Donc مادام ربي عاطيك الاكسجين وعطيك دماغ وعطيك عينين وعطيك ودنين وعطيك انترنت وعطي نفس الشخص بنفس القدرات المليار، ماذا تريدين ان تقولين؟ ربك غير عادل، او لهداك مول المليار كاين في واحد الدولة اخرى. Donc طاقتك طاقة لوم وطاقة سخط، يستحيل حبيبتي ان تحققي اي هدف. السر هو سر توازن مشاعري 100%. السر هو سر غذاء روحي 1,000,000,000%. السر هو في التوكل وحسن التوكل وحق التوكل على الله. السر هو تعرفي من هو خالقك. حتى لهنا est-ce que c'est clair؟ باش ندوزو la parenthèse ال costaud. درنا غير l'entrée، درنا غير l'introduction. عولت عليكم اليوم. Donc انت اليوم اللي جالسة شاده داك ال bloc-notes، كتهيئ لك انني غنقول لك شي حاجة ما عندكش، عرفي انك كبرتيني عن خالقك. ربي سبحانه وتعالى خلقك وخلقني ب les mêmes performances. ربي سبحانه وتعالى حاشا ولله ان يظلم عبدا فوق الارض. كبرتي المعلومة واستصغرتي خالقك، بغيني ولا كرهيني. Le fond du fond، هذه هي la vraie raison. غير انت لا تستجرئين او لا تجرئين عن قولها بصوت عالي. لذلك يا حبيبتي المستمتعه لن يتحقق الهدف، حيت كتعطي ال remote control l'être humain، البشر. ال remote control عندك وخالقك عطاه لك حين نزلتي فوق الارض. D'accord؟ Donc وما ظلمناهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون. Très bien. اجيو نهضروا دابا على طريقتك لشوفتك لنفسك. نبداو بالخاتم، نبداو بالخاتم، مش خاتم، نبداو بهذا، نبداو بالساروت. انت حبيبتي اليوم. اللي جالسة كتفرجي، شكرا لك انك عطيتيني من وقتك وانك جلستي. شكرا لك لان عطيتي فرصة لنفسك انك تسمعي معلومات غير. شكرا لك انك قبلتي المعلومة وحاولتي انك تتبيني في المعلومه. ما اقوله ليس قرانا، ممكن اصيب واخيب، ولكنها تجربتي ومن حقي انني نشاركها بكل تفاصيلها. جريت مورا الامور، جريت مورا الطوموبيلات، جريت مورا الديور، جريت، ولكن رغم هادشي كامل لم اكن سعيدة في الامر. تزوجت من الموديل اللي رسموه لينا وكان موديل زوين ديال الزواج، وقلت واو، j'ai eu de la chance. تحبيت وقلت c'est bien، c'est extraordinaire انهم حبوني، انه حبني واحد الانسان متزوج بيا. عشت كزوجه، سافرت، لبست امور كانت يعني في نفسي انني نلبسها، درت ال achievement شي امور، سقت الطوموبيلات اللي انا كنت باغا، هزيت السكة اللي انا باغا، سافرت لدول اللي انا باغا، ولكن هناك شيء مفقود. واش انا كل مرة غادي نحط level كبر من الاخر؟ c'est pas possible. كاينه شي حاجة مفقودة في الامر. مني كنبغي هاد التليفون وكنشريه، كندوز به وكنستمتع به مرحلة وكنقلب على تليفون اخر. مني كنشري une bague وكتعجبني، كنستمتع بها مرحلة وكتحط في البلاكار. انا اريد الاستمتاع الدائم اللي كتعطيه لك او الشعور التي كتجبديه انت وكتستنبطيه من تحقيق الهدف. حيت qu'est-ce que c'est الهدف؟ الهدف هو achievement اللي كيعطيك واحد الشعور بانك tu existes، tu as pu le faire et bravo. موراها اش كاين؟ لا شيء. موراها كيولي هدف اكبر. شرينا السكن الاقتصادي، بغينا هذا، بغينا. هل مادام كتقولي باننا ما نسعاوش في الدنيا واننا نزهدوا في الدنيا؟ ابدا تبدا، ولكن ما نكبروش الاهداف علينا. حيت ملي كتكونوا كتسناو la fin de l'année باش تبداو مع الوعي الجمعي وتطلقوا نوايا وتجيبوا calepin وتجيبوا un bloc-notes وتكونوا مستعدين وتنوضي وديري وديري، ça veut dire انت مستعدة تعطي اي حاجة contre de l'information، contre واحد l'information اللي غادي تعطاك، ولكن بغيتيها هكا بسهوله، اولا بغيتيها خلطه، اولا بغيتيها طريقه. مادام ما هي طريقه باش كنحطوا لها واحد الاهداف؟ علاش الطريقة هي اللي غتحقق لك الاهداف؟ فين حطيتي عقلك باش تقولي ما هي طريقه تحطي الاهداف؟ واش مادام درتي لوحة الاهداف؟ درت لوحة الاهداف وبقى حتى دابا دايرة لوحة الاهداف، ولكن ما كتعني لي حتى شي حاجة لوحة الاهداف. لوحة الاهداف بالنسبة لي، غنقول لكم le pourquoi du comment، علاش درت لوحة الاهداف وكيفاش كندير لوحة الاهداف ولاش كتصلح لوحة الاهداف، بكل تجرد من الموضوع. حقق الهدف امين، لم يحقق الهدف كان فيه خير، لا اتحسر عن الموضوع، contrairement à toi، لانك tu nourris قبل ما تحطي الهدف كتربطي به شعور j'existe à travers ça. si tu arrives à couper le cordon ombilical، غادي تولي عندك الدنيا دايرة بحال ديك تشك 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 بواحد الطريقة سلسه، وتعرفي اصلا علاش بغيتي هذا الهدف. انا عارفه اهدافي لاش بغيتهم. هل باش يحقق لك شعور؟ ابدا. شعوري متزن بالهدف او بدونه. شعوري متزن بمجرد من كنقول لا اله الا الله محمد رسول الله، انا في اتزان. بمجرد ما انا مسلمة انا متزنه. بمجرد ما انا عندي سقف يأويني انا متزنه. انا كنحمد الله، انا في طاقة استقبال على طول، لانني في طاقة حمد على طول. ماشي الحمد من هنا لهنا، الحمد من الداخل. كل ذره وكل خليه فيا كتحمد الله على الاكسجين. عمر شي واحد فيكم جلس كيحمد الله على الشمس؟ انا كنحمد الله على الشمس وعلى الهواء وعلى الشرجم، وكنحمد الله على انني مغربيه، وكنحمد الله على انني عندنا الضوء، وكنحمد الله على الماء سخون ملي كندخل ندوش. انا كنحمد الله على هاد القميجه اللي ستراني. طاقة الحمد. من فيكم يزاول الحمد بطريقة صحيه؟ انا لا احمد الله حتى يزيدني. ان ربي سبحانه وتعالى قال اشكروني ازيدكم. انا ما كنشكرش الله وما كنحمدش الله باش يزيدني، انا اصلا في نعم. حتى لو كنت اليوم في براكه غنحس نفس الاحساس. بما انني ما دايراش un tuyau باش كنتنفس، كنبوس الارض اللي كنمشي عليها. بما ان الحمد لله في بلاد مستقره، كنحمد التراب ديال المغرب. بما انني في واحد البلاد اللي كتعطيني كنخرج ما كنخافش في الزنقه، كنحمد الله وكنشكره 1000 مرة في اليوم. ما كنتسناش يتحقق الهدف. كيف انت؟ كيف هي طاقة الحمد عندك؟ نقول لك كيف هي حياتك. يوم ما قررت أنني نعطي 20% من المدخول، والله شاهد على ما أقول، كان نذر بيني وبين الله. والنذر كيقول لك ما ديريش النذر الا تقدري ما توفيش به، الا ما تقدريش. ما كنطلبش الله une contrepartie. انا le fait que ربي عطاني الحياة وعطاني هاد la connaissance ورزقني هاد الخير ورزقني دعواتكم، انا في حمد دائم. جات الرويس، جات الفيراري، جات jet privé، جات الفيلا، جات العماره، ما جا والو، انا فعلا في طاقة الحمد. هكذا يتحقق الهدف، حيت الهدف هو مسخر لي. احتمالاتنا الفيلا والطياره وال jet والملاير، كلشي كاين. À moi d'en décider, de dire ce que je veux, pourquoi je le veux et quand est-ce que je le veux. Oui, vous avez cette possibilité. مدام، كيفاش كتهضري بهذا اليقين؟ لانني عشتها بتجربه ملموسه. ناري، كنخاف الصوت ما يكونش هو هذاك. عرفتوا من اين تؤكل الكتف؟ من هنا تؤكل الكتف يا حبايبي. مادام كتقوليها لانك عندك بزاف الامور والحمد لله ربي كرم عليك. لا حبيبه ديالي، كاين ناس قل مني بزاف وكاين ناس اكثر مني بزاف وكيعيشوا في طاقة ظلاميه. انا الحمد لله، انا لست ثرية ولكنني غنيه. ما هو الغنى يا مدام؟ انا مستغنيه عن كل شيء في الارض، انا مكتفية بربي. ان كان الله معك فمن عليك، وان لم يكن معك فمن معك. دكتور النابلسي، زاده الله علما ودخله فسيح جناته، مقولة مزلزلة. انت اللي اليوم كتشوفي بان ما عندكش الطوموبيل العربيه، حبيبتي اسفه، راني البنات اليوم راني شاده معكم في العربيه. انت اللي اليوم كتشوفي راسك بانك واقفة على ديك الطوموبيل حتى ترد لك اعتبارك مع الناس، انت عاطيه خلقك وكيانك ودماغك وحياتك واقفة على وديك الخرشاشه. انت محترمه كونك انسانه، انت محترمه كونك مسلمه، انت محترمه كونك امراة. الزبدة اليوم، الحمد لله ليس بالكلام. الحمد لله ليس في الكلام. Donc كلكم اللي اليوم خديتو من votre temps فعلا، وان كان الله عليك فمن معك. معك لا فيلاك لا فيراري لا مليار لا جوج البليار. دمعت عينك، طبعا تدمع عينك، خاصها تدمع حمدا لله وشكرا لله وامتنانا لله فقط، لا لدروس ولا لكتب ولا لمعلمين ولا لأي شيء، فقط كونك مسلمة. هذه بوحدها تسجدي عليها قيام ليل فترات. أشرح أكثر. في وقت من الأيام قلت لكم كنت حتى أنا كنحط أهداف. ملي كيجيو عندي ناس بوعي متوسط أو لا بالوعي الجمعي، obligé أنني نمشي معاه في la trajectoire وكنطبق معاه حتى يعي، وكنعطيه في وسط الاهداف انه كيحط اهداف روحانية وكاملين sans exception. Toute personne كتجي عندي، le premier volet كنخدم عليه هو le volet spirituel، صلاته، اذكاره، قراءته للقران، استغفاره، صلاته على النبي. صدقاته. هادو علاش؟ لان مداخل الشيطان كتدخل من هنا. ان حبب لك المادة او كل ما هو دنيوي، خسرتي الدنيا وما فيها. غتجري جري الوحوش في الارض وغتكوني معرضه لاي امر، لان اللهفه على المال او اللهفه على السلطة او اللهفه على l'objectif كتعطي عليه اي ثمن كان. تقدري ديري امور لا يرضاها الله فقط في سبيل ان تحققي وتشري هذيك الساعه، فهمتي؟ تقدري تنصبي في البيع والشراء ديالك، تقدري تكذبي، تقدري تعطي الشيكات بدون رصيد، تقدري ديري بزاف الامور لانك مجتره. الهدف اللي كيجرك ماشي انت اللي كتجريه. Alors que ربي سبحانه وتعالى خلق بال contraire، هو اللي كيجي ليا. طاقتي اكبر منه، طاقتي اكبر من المكان، طاقتي اكبر من اي شيء، طاقتي اكبر من اي سحر فوق الارض. شكون انتي؟ Pardon، انت خلقك الله مكتملة وخلقك الله مكتمل بكاع les facultés. حتى لدابا حنا كنخدمو قيله même pas ب 5%، راه باقي ما عرفوش beaucoup de zones في la tête، ما عرفهمش لاش كيصلحوا وكيفاش حنا تخلقنا وكيفاش انت كتنعسي وكيفاش اللاواعي كيخلي القلب يضرب و la respiration. هذا مخلوق الهي. عن ماذا تتحدثين؟ تحدثين عن امور دنيوية هي اللي خصها تجي عندك. طاقتك خصها تكون اكبر من الهدف حتى يجتر اليك اجترارا. الهدف اللي كيجي يجري موراك. نعطيو un exemple. كان عندي هدف انني اشتري منزل بمواصفات معينه، جريت جري الوحوش في الارض، لم اتمكن. عرفت كاين خلل، خديت كورسات وللاسف انهم يعني ناس ماشي مسلمين qui m'ont appris ça. هما ils parlent de la force mentale وحنا كنهضروا على الروح، غذاء الروح، النفس المطمئنة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. أنا ما عرفتش علاش كتذكر غير في الموت، لأن ملي كتولي النفس المرضية كترجع لربي سبحانه وتعالى. النفس اللوامة والنفس تقتل، كيقول راه كاينه في القرآن. ولكن النفس الراضية المرضية، يعني راضية مرضية، يعني في الأصل خاصها تكون راضية مرضية. Donc هادوك كلمتين هما بجوج ils sont attachés. اين الرضا؟ حتى تكوني راضية او مرضية عند ربك خاص تكون عندك نفس راضيه. كيف ترضى النفس؟ هل باش انك كتجري وراء الهدف جري الوحوش في الارض وكتكبري الهدف عليك؟ انا غنفرح تنولي موظفه، انا غنفرح تنولي طبيبه، انا غنفرح تنولي. Donc ال title ولا الهدف ولا الرقم ولا السيارة ولا الزواج ولا الدار ولا المنزل ولا whatever هو اللي ماسك زمام الامر، ماشي انت اللي في الامر، انت اللي مسخرة له، ماشي le contraire. Donc انت وليتي انت كتجري موراه alors que هو اللي خصو يجي عندك. Donc فترة من فترات حياتي كنت ما كنحاول ما امكن انني نفهم علاش هذيك الدار ما بغاش تحقق. علاش جريت كنجمع الفلوس، كيوقع projet، كيوقع شي مشكل، كيمشيو ليا الفلوس هنا، كيمشيو ليا هنا، كيمشيو ليا هنا. كانوا استثمارات اللي جاو ce qu'on appelle de bonnes affaires، فما بغاش تجمع. ومنين مشيت كنقرا قال لي: عفراء، j'ai l'impression que tu es trop attachée. هاد الدار شنو غتعطيك كاحساس؟ Appartenance، غتعطيك identité. قلت له oui، غتعطيني identité. قال لي: شنو هي هاد l'identité اللي انت كتقلبي عليها؟ قلت له انني نكون ساكنة في grande maison، un grand espace. قال لي: واش لنفسك باش تستراحي وترتاحي؟ واش انت حاليا في دار مكرفسه؟ قلت له لا، ولكن داري ما كتعجبنيش. شنو ما كيعجبكش في هاد الدار؟ لقيت ان حتى شي حاجة ما كتعجبنيش في هذيك الدار، هي فقط شهوه. Donc انا كنت مقاده لفترة كبيرة بشهواتي. مادام انا اقاد بشهواتي، donc راه الشيطان خدام معايا. قلت له لا، c'est vrai، vous avez raison. قال لي: واش كتحمدي؟ هما كيهضروا على الامتنان. والله شاهد على ما اقول، واش كتحمدي الله؟ ماشي الله، ما كيقولوش. واش كتمتني للمنزل اللي انت ساكنة فيه؟ قلت له ابدا. واش كتمتني لهذا اللي كنتي ساكنة فيه؟ قلت له ابدا. قلت له ما كنحملش ساكنة en face d'une clinique ويوميا كنسمع الموت وكنسمع l'ambulance وكنسمع. قال لي donc كتخافي من الموت؟ قلت له لا، mais ما كنحملش نسمع المرض، ما كنحملش نسمع الموت، ما كنحملش نسمع الالم. قال لي bien au contraire، قال لي c'est une opportunité pour que tu saches النعم التي انت عليها. والله شاهد على ما اقول. كنت كنجلس في الصاله كنسمع العيالات، كانت en face معايا la clinique، كنسمع العيالات مساكن كينينو في الليل، وانا شاده واحد القنت، surtout في le Covid، وكنسمع البكا وكنسمع، وبدلت منظوري للامر، وكنحمد الله كل يوم على داك المنزل، وكندعي لدوك الناس بالشفاء، وكنقرا القران كل يوم، وكنصلي en face في الصاله، كانت عندي القبلة en face مع la clinique، وكنصلي وكنشوف وكنحمد على نعمه النوم اللي انا ناعسه ما مبرونشياش في une machine. والله شاهد على ما اقول، ما دازتش عام انتقلت الى المنزل اللي انا بغيت بدون مجهود. كان ترتيب الهي بطريقه، واقسم بالله ما نقدرش نحكي les détails، ولكن سخر لي ربي في ذاك المنزل بطريقة عجيبة غريبه، مع اني سعيت longtemps، حطيت الاهداف وحطيت لوهات الاهداف ودرت طاقة المكان ودرت ال feng shui وقديت دوك العلوم كاملة وبقيت نطير وننزل ونطير وننزل. حين حمدت الله على داك المنزل وكندخل له بطاقة البهجة وفرحانه، وكنقول له الحمد لله انني في هذا البيت مستوره، والحمد لله ان عندي اتساع، والحمد لله عندي شراجم، والحمد لله الشمس كتدخل، والحمد لله كاين الماء سخون، والحمد لله. اقسم بالله ما دازتش سنة انتقلت الى منزل اخر. Je vais activer le commentaire. Ce que je vous ai dit aujourd'hui هو امور عن تجربتي الخاصة ويحاسبني الله عليها. لهذا غادي نحط لكم اهداف هاد العام. نشرب mon thé. نشوف بعدا واش الامور غدا معكم مزيان. Est-ce que c'est clair؟ ان شاء الله. لهذا حين كنت في une énergie اللي ما معلقاش بداك الهدف، وحيدت، الحمد لله على تسخيرك ليا، شكرا، وحيدت داك المنزل وحيدت طاقة السخط على الحالة اللي أنا كان فيها، تجلى الهدف بسهولة وبترتيب إلهي. مادام شنو غنديرو في 2025؟ حنا مستعدين، غنخدمو حاجة واحدة والباقي كله كبسة. طبيعة الحال عارفين علاش غنهضر. غادي نشدو le volet spirituel، غادي نشوفو كيف سخرت الأمور لأناس قبلنا. واش بان لكم شي واحد دار مجهود؟ طبعا دار مجهود. موسى عليه السلام اضرب بعصاك الارض، يعني غيتنشق. هو كان كيشوف قدامه بحر. بالعقل البشري حتى لو ضربتيه بالعصا بالارض ما يمكنش تنشق. السر فين كان؟ في ايمانه بمن هو ربه، وبيقينه بان ان الله معنا، وبان توكل على الله حق توكل. مادام حنا وجدنا les calepins، oui وجدتو les calepins باش نحطو خطه le volet spirituel. بغيتو الغنى موجود، بغيتو التيسير موجود، بغيتي الفلاح حي على الصلاة حي على الفلاح، الربط باين موجود، بغيتي الثراء موجود. غتقولي وانت يا مدام اش كديري؟ انا حتى انا بحالي بحالكم، كنت هبيله كنجري كنمسطيه، لقيت كاينين حوايج اخرين اللي خصني ندير شوي وربي كيدير بزاف، وانا نسلك دابا ديك الطريق اللي كندير فيها شوي وربي كيدير بزاف. نعطيو ما هو احسن. كيفاش انا تشهرت في السوشيال ميديا؟ درت شي buzz خايب؟ Non. كيفاش حبوني الناس؟ كيفاش هناك صفحات fans عندهم الالاف؟ تسخير الهي. كياخذوا من وقتهم ومن جهدهم ومن باش يديروا ال reel ديالي ويحطوني. سيدي ربي، واش طلقت ال ads؟ لا. واش قلت لكم كبيسو؟ لا. واش عطيتكم وعود كاذبه؟ هاد الدورة اللي خديتيها غادي تمري من حاله الى حاله؟ لا. اشنو درت؟ قلت الحقيقة والشد بالله. قلت لكم انني شفت ارقام ملي بديت كنصلي وقريت سورة البقرة اللي هي حقيقه. قلت لكم صلي واستغفروا وطلبوا الله، كل شيء ممكن، كن فيكون. كبرت الله كبرني في الارض. موضوع منتهي. ولو يقلدوني من هنا ل 2096، ان يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتيكم خيرا. اتاني الله من خيره لانني بغيت فعلا الخير، جاية بطاقة الخير، ما جاياش باش نتشهر. Check. الناس اللي باغيين يتشهروا في السوشيال ميديا، لم تكونوا ارقام ولم تكونوا اهداف، كانت زكاة العلم اول هدفي. بارك الله لي في الارض. الا بغاك الله سخر لك ملائكته وقالوا اني احب عبدي في الارض، فخليو العباد. ولا شفتوا les commentaires؟ بزاف الناس كنحمقوا عليك مدام، كنحسوا بك مدام بحالنا، حيت ما جاياش بال énergie نبيع، ما جاياش باش نبلاسي un produit، ما جاياش باش نبيع لكم وهم، ما جاية بحتى شي حاجه، فقط دعواتكم. خصكم تعرفوا انني شفت امور كبيرة في السوشيال ميديا بقى فقط من دعواتكم. انا اجني ارقاما برا السوشيال ميديا بدعواتكم، والله انك نحبك، الحمد لله. Donc الهدف الاساسي اللي جا لم يكن ارقاما في الاصل. كل وحده كتسولني اليوم كتقول لي مدام كيفاش نتعرف في السوشيال ميديا، اعطي لي وجه الله. الا باغا ديري produit، ديري produit حقيقي، ما تكذبيش على عباد الله. كينقي البشره، ننقي البشره. كي يدير les taches، كيدير les taches. ما كيديرش، ما كيديرش. انا كنحاول البنات باش ندير لكم produit واعر، كنحاول. عمرك تطلبي من شي انسان يتابعك، عمرك تدللين نفسك وتقولي لهم عافاكم الا ما ديروا لي abonner. عمرك ما تقولي الله يعطيكم الستر شريو من عندي، راني عندي وليدات وعندي وعندي. تشكي، كتشكي ربك لمن؟ العبد ضعيف، ما عنده ما في يديه حتى قد هو براسو كيطلب. كطلبي اللي كيطلب، وطلبي بعدا سيدي ربي، اش كطلبيه هو؟ الله يزيدك من فضله. شكرا حبايبي. Donc حاليا تنبوسك حبيبتي، اختي الفنات ديالي، سمعوني. Donc حنا اليوم عندنا اهداف، انا غنوريكم الخطه. غادي تحطوا اهداف piliers، ال pyramide اللي الفوق. C'est pour ça que ربي سبحانه وتعالى ما كاينش العبثيه في القران. Le verset coranique الا عرفتو كيفاش كيتقرا وكيفاش كيدار وكيفاش كيتدبر، كتشوفي بان ربي عطاك السر، طق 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 طق، هاش ديري وهاش ديري وهاش ديري. من يتقي الله يجعل له مخرجا. انت في مأزق، اتقي الله. فاش غنتقى الله؟ في عباد الله، في اعراض الناس، في بيعي وشرائي، في كلامي مع امي، مع اختي، مع جارتي، مع ديك طيابه الحمام. كنحقر حتى شي حد في الدنيا لانه مخلوق الهي. من يتقي الله. Donc انا كيفاش غنتقي الله؟ سؤالي لك، المخرج اللي انت كتبحثي عليه والمال اللي انت تبحثي عليه او الزنقة اللي انت مزنوقاها، كنقولوا مزنوقه، مزنوقه، الكرب اللي انت كتعيشيه باش تخرجي منه، عطانا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. ظلمتي نفسك حتى تستحقي داك الشيء. تتخربقي انت ا مدام، انا مسكينه من نهار تخلقت في الكره الارضية وانا داك الشيء كيطيح عليا. اش حبيبتي كيطيح عليك؟ يعني شنو كيطيح عليك؟ ربي اختارك من وسط الكره الارضية كاملة وقال اجي هاد الكريطه بغيت نشوفها معذبه. ربي راه منزه عن الصفات البشرية اللي هو النرجسية ديال الانسان. عن ماذا تتحدثون؟ يونس عليه السلام فين كان في بطن الحوت ظلم نفسه قبل ما يمشي لبطن الحوت. واش هو غير كان شاد الطريق ما كيدير حتى شي حاجة وطاحت عليه القدرة الالهيه؟ ابدا ويستحيل. سيدنا سليمان نفس الشيء، تحيدوا الملك ديالو، كيفاش رجع؟ رسولنا عليه افضل الصلاة والسلام قال له ما تقصاش بالقلب، لك غيفتضوا من حولك، لانه قصاف. قال كيفاش هاد الناس ما كيسمعوش وما كيعرفوش شكون هو ربي؟ موسى فصيفطو ربي باش يهضر مع فرعون، قال له قل له كلاما، قل هضره طيبة وحسنه. فرعون وما ادراك ما فرعون، ربي ماشي قادر يخسف به الارض، قادر خلى هذاك يدير له طرق غيسالي، ولكن خلى عبره لكل من طغى في الارض باش يعرف بان ربي يمهل ولا يهمل، لعلك ترجع. ربي ما كيعاملكش بالكلاخ اللي عندك انت في الدماغ وكيصحاب قلنا سيدي ربي هو مسالي يلعب معاك نتايا، غادي ندير لك، لما درتيش لي غندير لك، صلي باش غندير لك. Mais ça va pas, non؟ Réveillez-vous un peu. لماذا نصلي؟ باش ما ندخلوش لجهنم. واو، دابا ربي محتاج الصلاة ديالك انت ولا انتي؟ Mon Dieu، اظن انك ما كتعرف شكون هو سيدي ربي. كنستغفروا باش ربي يدينا الحسنات، الا كتستغفر حتى تطهرين انت، لانك دنسه من غيبه في البشر، من الكلام. عن ماذا تتحدثين؟ عن تحقيق اهداف وتعيشي عيشه كريمة في الارض وانت نجسة وانت قذره. اين قذرة؟ مادام انا نقيه. لا حبيبه، انت نقيه، لابسه مزيان ومشيكه ومبارفيميا ومشيكه وداك الشيء كامل. وهذاك هذا شنو فيه؟ ملي كدوز حداك شي وحده اش كتقولي عليها؟ اين انت واعراض الناس؟ اين انت وسوء الظن؟ هذيك مدام راه دارت ليا، سحرت ليا. واش عارفه اش كتخرجي مع دقوشك ولا ما عارفاش؟ واش عرفتي تنعتي واحد الانسانة انها سحرت لك؟ انا شك فيها مدام، وحق الله عمتي تقفتني على الزواج. ياك اختي كتقولي على انسانه انها عندها القابلية وعندها la clé انها تقفك، وتنعتينها بالشعوذه وبالسحر وعطيتيها مركز تأله. واو، عن أي تجلي أهداف تتحدثين أنت؟ أظن أنك تدعين إلى رب آخر، حيث أنت تؤلهين السحر والشعوذة والجن والشيطان، تملكينه نفسك. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. عن ماذا تتحدثون؟ لماذا قيام الليل؟ باش يتفك السحر. يا إلهي، هي دعوة تقي الله وصدقة وتطهير. وشوفي كيفاش تا السحر il t'a eu، كيفاش شدك. صحابكم انا عمرني ما داز عليا داكشي، داز عليا. هل تظنون انه قضى شي حاجة؟ قضى في وقت كنت حتى انا متسخه، لم اكن على وضوء، لم اكن على صلاة، لم اكن حتى انا كنت في نجاسه، لم اكن كنت اسيء الظن في الناس، كنت حتى انا كنقول امور اسوء الظن بربي، كنت اؤله الناس. فشدني الامر، تمكن مني. حين تخلصت عطيت ربي وقلت له استغفر الله العظيم واعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصليت صلاة التوبة ورجعت لسيدي ربي وعرفت شكون هو سيدي ربي. ذهب الامر. ما رايكم في الموضوع؟ انا عرفت انا في هذا ال live هذا راني مشيت بعيد. Donc انا كنتعامل مع رب كريم. قارين اسماء الله الحسنى ولا غير كتقراوهم؟ الجبار يجبر القلوب. اين جبر الله عليك؟ لا اراه انا. مادام انت باقا كتعطي عقلك الوحدة كتقولي بانها سحرت لك وتقفاتك على الزواج وتقفاتك في كرشك وما عرفت شنو دارت لك. Donc اين ربي في الموضوع؟ كتصلي الفجر في الوقت، انت حبيبه في ذمه الله. ان كتب عليك الموت في ذلك اليوم كتب عليك حبيبتي، ولو اجتمعت الانس والجن لا ينفذ من اقدار السماوات. يعني ما يمكنش تزكلي ولو كنتي في كي قال ربي في هذا مشيدة. صحوا لي الايه، يعني ولو تكونوا في ابراج مشيدة ما يمكنش. Donc انا الا الله يعطيك الحس، لخصتي كلشي. Donc انا الى عطيت عقلي والهت شيئا اخر عن ربي، استقبلي يا حبيبتي من الناس واستقبلي من aléatoire، غادي تولي تيا وداك flipper. الشيطان اش كيدير؟ كيضربك gauche، كيردك droite، شوية عندك السحور، شوية عندك التوكل، شوية الجن قال لك كيضربك في الليل، شوية مدام معكسي ليا الامور، شوية سحري لي على الحوايج، شوية مدام سحري لي على الفلوس، شوية مدام الرجال ما كيجيوش، شوية مدام ما قدرتش نخدم، شوية مدام بديت كنطيح، شوية مدام شويه. واو، الجن ما لقى حتى واحد، لقاك غير انتي. Donc سولي راسك قبل، كيف تم اختراقك؟ بروج، شكرا حبيبتي. كيف تم اختراقك وانت كنتي في ذمه الله؟ يعني اقترفتي شيئا هبطك في l'énergie، لعلها كلمه، لعلها غيبه، لعلها نميمه، لعلها خسرتي سعد شي وحده او انت ما بغيتيش تخلصي. انت كاشا gauche droite كتشلضي في البشر وما بغيتيش تخلصي، ما يشدك حتى حاجه. بعتي ال produit ات وكذبتي على عباد الله، تساليتي، وفي الاخر ما بغيتي يوقع لك حتى شي حاجه. علاش اختي؟ C'est quasiment impossible. Donc مربط الفرس كله في tout ce qui est spirituel. اول حاجة يعني خلل في التقوى. بطبيعة الحال احنا علاش كنقلبوا؟ راه على التقوى. عرفتي شنو هي التقوى؟ Donc كلنا حنا اليوم عندنا اهداف، حطوهم بالطريقة اللي حبيتو، كتبوهم، نون والقلم وما يسطرون، معاك انا. كتبوهم بالحمار، كتبوهم بالزراق، كتبوهم بالليموني. تعطينا طاقة لطاقة اللون أكبر منك يا حبيبتي، هو شرك من الشركيات، لأن تشركين شيئا مع الله. حتى يتحقق الهدف سأكتب بورقة صفراء على حمراء على خضراء وأعلقها في الجنوب الشرقي والجنوب الشمالي وفي الأرض، وأعمل تراب ما نعرفش داكشي، وأعمل ورق الغار و إلى ما آخره. هذا شرك من الشركيات، الشرك الأصغر. حين تشركين شيئا مع الله كيدخل الشيطان على الخط وكيقول لك اجي نبرعك. كيبرعك الحبيبة ديالي، ما نكذبوا، كيعطيك ويقاد لك، لان ربي سبحانه وتعالى قال له اللي تبعك لك سلطة عليه، لان حتى ربي راه عطى السلطه، عطى الشيطان واحد السلطة في الارض. اش كيدير الشيطان؟ اولياءه فقط. قال له ان عبادك الصالحين ليس علي، ما عنديش عليهم واحد السلطه، ما نقدرش عليهم. اللي مصلي وموضي وساد درقوم وكيعرف بينه وبين الله ومتقي الله في البيع والشراء ديالو، ما كيكذب، ما كيزور، ما كيدير، مستحيل. من اين سيدخل لك هذا الشيطان؟ يطيح لك من السقف؟ C'est quasiment impossible. ولكن ملي كتجلسي مع ديك صاحبتك، كتمشي تجمعي وانت يلاه ضاربه ليا عمره وجاية حاطه فيها اللي بدا، ولا تعطيك امانه وتقول عرفتي هذيك قبل ما تزوج دارت curetage، ما كانتش بنت. What؟ بغيتي شي حبيبتي؟ انسي الموضوع. الله، واخا نجيبوا لك الجن دابا نطلعوه من السفلي والعلوي ولا الجبلي حتى هو يجي يكتب لك، حبيبتي ما كاين والو، لان قدر الله لازم ان يتصرف في الارض. Impossible. C'est clair، c'est clair. مادام شنو خصنا نديرو؟ اعرفي من هو ربك، خذي وقت مع نفسك، استغفري بطريقة صحيحة. مادام واش عندك شي rituel؟ الطريقة الصحيحة هي أنني أستغفر عن الشيء ولا أرجع إليه. راه ما كايناش شي حاجة غادي نتوجه. أنا فعلا كنلبس، كنتبخر، انا كنحماق. هذا كان انا عارفه لقائي مع الله. واش انا مع سيدي، واش انا كنتفركس الزنقة مع سيدي ربي نمشي مكشتره؟ Mais ça va pas، non. هو خالقي، ان موعد مع الرحمن. كنلبس وكندير العباية المطرطقه وكندير داكشي وندير الريحة ولبس الحرير وندير حتى الذهب. انا كنتقبل القبله. اشنو قال ربي؟ فولوا وجوهكم شطر المسجد الحرام. فانا كنولي وجهي القبله، اكيد فيها شي حاجه، ربي قالها، ما يمكنش. Donc كنولي وجهي شطر وكنجلس وكنستغفر الله بصيغة حاضره الان، واللي هو قوة الان. كان في واحد الكتاب، mais هما هضروا على حاجات اخرين. انا حاضره بمشاعري وبطاقتي. اش كيديروا نتوما؟ انا كنتفرج فيلم تركي، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. عندك الاجر، ولكن هل هو استغفار صحيح؟ لا، لا اظن، حتى ما نجزمش في الامر، لان داكشي. علم غيبيات، لكن الاجر اكيد، لكن الاجر au moins فمك كيذكر، au moins لسانك سيحلى بكلام طيب، au moins الملائكة تقدر تهبط تسمع داك الذكر اللي كاين. ولكن ماشي نتيا جالسة كتشوفي في شي امور ماشي هما هذوك وكتدخلي استغفر الله استغفر الله، ولا كديري كارثه، استغفر الله استغفر الله استغفر الله، ويلي هضرت اليوم نممت فاطمه، عاودت عليها، ويلي هكا فمي، استغفر الله استغفر الله استغفر الله، الله يسمح ليا. اي الله يسمح لك اختي مرة جوج، وحنا rebelote، ما يمكنش، ما بغاش ربي يسمح لك، انت راكي دايرة contrat مع الشيطان. Donc استغفر الله، اصلي صلاة التوبه، اتوب الله من تلك المعصيه، وكل الوقت ديالي كندعي الله، اللهم ثبتني، اللهم ثبتني، اللهم ثبتني. على اش؟ على باش ما نرجعش لذاك الفعل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Donc الله يعطينا حسنة في الدنيا وفي الآخرة وقنا عذاب النار، لأن لا كانت عندك الحسنة لنا في الأخير، هذا من أعظم الأدعية اللي كاينين في القرآن، أظن دعا به الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. Donc أنا كنستغفر الله وكنتوب وكنبقى ندعي الله، انا بقيت كندعي الله غير في ديك الحاجه، اللهم ثبتني اللهم ثبتني اللهم ثبتني يا ربي، اللهم ثبتني، اللهم باعد بيني وبين هاد. ما درت حتى حاجة مده طويلة وانا كنطلب الله حتى رفع ربي داكشي اللي عنده، حتى ما بقاتش ديك الحاجة كتجذبني، ديك الشهوة كتديني. C'est clair؟ C'est clair. شنو اخرى مدام خاصنا نديرو؟ صلاتك في وقتك، كل ما هو متاخر. شي وحده كتجي عندي كتقول لي مدام انا معطل عندي شي حاجه، انا شي حاجة ما بغاتش تصدق ليا، كنقول لها حبيبه كي كتصلي؟ كتقول لي مدام كنجمع. ياك اختي ما يمكنش. الصلاة موقوته وقت. كي غادي نديرو انا وانا مدام في الخدمة، هذاك الشيء كيرجع لك. انا ديك الخدمة اصلا اللي ما كنصليش فيها بالوقت عندي ما ندير بها، انا عارفه شكون كيرزقني، ما كترزقنيش الخدمة. شتي الفكر كي داير؟ كنمشي حتى لهكا انا l'extrême. شكون الرزاق؟ ربي. سالينا. لا مادام دايرة le voile ما غيخدموش commercial، انا لا ما يمكنش، انا اختاريت سيدي ربي، ربي غيرزقني، ما كيهمنيش انا في ديك الدولة يقبلوا ولا ما يقبلوش، داكشي سواقهم، انا عندي ربي partout point. ولكن حيت انت خوافه وقفقافه وخايفة داك الرزيق، donc الهتي الخدمة في الموضوع. شوفوا الامر دقيق جدا، ولكن هذه هي الحقيقة. D'accord. كنستغفر، كنصلي صلاة التوبه، كنحكم اموري، وكنحاول ما امكن انني نشد زمام الامر. هادشي كله اللي كنهضروا عليه باش يتحققوا لك هذوك الاهداف، هذوك ماشي حتى جناح بعوضه، ديك الرملة، النقطة د الرملة اللي نتيا باغا تحقق لك في الدنيا، صحاب سيدي ربي ما بقاش يعطيها لك نتيا. It's nothing، vraiment c'est nothing. Donc انا موكله على سيدي ربي، انا ما موكله حتى شي حد يقولوا لي انا غدا غادي ديري هكا، حقا غديري لهاد الخدمة هادي وما يمكنش تصلي فيها، نقول له السلام عليكم اخويا، الله يعاون. انا خويا صلاتي خصني نصليها في الوقت من الاخر. واش تقدي واش ما تقديش داكشي كيرجع لك. انا خصني نقول اللي عليا، لان انا ملكين كيقيدوا، خصني نقول لكم الحقيقة اللي كاينه. انا نويت انني وربي شاهد على ما اقول، انا نويت انني ناخذ un bureau غير باش نصلي في الوقت، في البلاصة فين كنت كنخدم ما كانش عندي فين نصلي، وربي سهل وشريت داك البيرو وليت كنصلي فيه. حمدتك يا ربي وشكرتك، وربي فتح لي فيه رزق اخر. سبحان الخالق سبحان الرازق. داكشي ديال الله ما دياليش انا، انا درت اللي عليا والكمال على سيدي ربي. OK. Donc هل الموضوع موضوع عبادات فقط؟ لا، موضوع اخلاق. كيفاش غنحط مدام انا هاد الاخلاق؟ غنشوف شنو هما الامور اللي هما معصيات كنحطهم de côté، هادو الخطر بالحمر، ال danger، تيك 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 تيك، هادو شوية. D'accord. الامر اللي بينك وبين الله، بينك وبين الله. كنتي كتزني بينك وبين الله، اديتي انسان في الموضوع، لا، الزنا هو خيب من الكبائر. انا مادام عندي شهوة، بقاي تصلي وتطلبي الله وتبكي على الله حتى يكبح الشهوة، ولا يرزقك الزوج الصالح، ولا ترزقك يا اخي الزوجة الصالحة. ولكن في الموضوع واش غتعلق مع شي واحد في الموضوع؟ الخطير هنا هي انك توقفي غدا قدام الله وتجيبك وحده من شفر عينك، اجي يا كريطه في الدنيا قلتي عليا ونعلتيني وقلتي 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 وقلتي، وانا ماشي هكاك. ما بينك وبين الله شيء يخصك مع الله، يقدر يغفر لك، يقدر يتوب عليك، انه الرحمن الرحيم. سندخل الجنة برحمته. ابى من ابى وكره من كره. ديري النقاب، ديري صلاة قيام الليل، ديري، فعلي، تركي، c'est Dieu qui décide. القلب السليم، هل قلبك سليم؟ C'est clair, c'est clair. Donc اي حاجة تجرك مع شي وحده الهاويه، بعدي منها. Pour moi غيتحققوا لك اهداف. اي حاجة غادي يكون فيها امور غتشنقك وتخليك عبده عند واحد الانسان، لا، ربي ما يرضاش على العباد ديالو يكونوا مشنوقين ومجرجرين وكيكرفصوا فيك بحال العبيد. ابدا. ان رضيتيها على نفسك غادي تزيدي تدخلي تحت الصباط وغادي يزيدوا يتكرفسوا عليك. الا كاين هذا الراجل كيلعن لك باك وامك وطاسيلتك ودينك وربك وانت باقا جالسة حداه، حيت soi-disant انا ما نقدرش نطلق، ما عنديش فين نخرج بهاد ثلاثة الدراري ولا هاد اربعة الدراري، كوني على يقين يا حبيبتي انت كتعبدي هذاك الراجل، ما بقيتش كتعبدي سيدي ربي. غير عاودي معايا الكارطه من الاول. C'est clair, c'est clair. Donc صلاتي في الوقت، كنعرف ديني اكثر، مكارم الاخلاق اللي رجع لها الرسول عليه افضل الصلاة والسلام، السيرة النبوية من الجهة اللي كيف يتصرف الرسول عليه افضل الصلاة والسلام، كيفاش كان كيتعامل، كيفاش كان كيقول، كيفاش النصيحه. قال له الرسول عليه الصلاة والسلام، قال له النصيحة ما انت كتطلب، ما تجيش تعطي لشي واحد نصيحه. لا تتطفلين على الناس وتجي تجرحيها هي وتقولي لا اختي كوني ضعفيتي غليظة انتيا. ناري يا اختي، ويلي، ما كتشوفيش ديك الكرش؟ من انت حتى تجرحين المشاعر ديالها؟ وجي يقول لي مدام ما بغاش تسقد ليا السعد. نقول لك حبيبي عاودي شوفي l'affaire شنو جايبه ليا فيها. C'est clair, c'est clair. Donc انا اليوم كنحاول نحسن من نفسي واللي هي احسن نسخه مني كل يوم، حتى نرجع لكم الاول باش كنقول لكم ماشي المشكل مشكل اهداف، المشكل هو مشكل تطور يومي. احسن من نفسي يوميا حتى نكون من المتقين او من المحسنين في الارض. كل يوم que Dieu fait. غلطت البارح، نصلح اليوم. ملي كندخل في اخر اليوم كندير واحد ال mise à jour. مدام شنو قلتي اليوم؟ خربقتينا. واش ما خصنا نديرو والو في الدنيا غير نعبدو سيدي ربي؟ لو كان تعرفي غير تعبدي سيدي ربي، غيقدر السقف يتشقق ويهبطوا عليك الناس يقضيو معاك الغرض. يسخر لك ما في السماوات وما في الارض. ولكن هذيك العبادة صعيبه. عرفتي علاش صعيبه؟ لان مشكلتها مشكل يقين. حين كتدعي بواحد الدعاء وما كيتستجبش، عرفي ان المشكل في اليقين ماشي في شي حاجة اخرى. اقرب اليك من حبل الوريد، donc ارحم من امك. امك ما غتبغيش تعطيك فيراري، ما يمكنش. Donc هو كيعرف يقينك به وحق التوكل عليه. Donc انا كنقول انا لمن، علاش انا في هذه الدنيا؟ حتى اكون نعم العبد او نعم الامه، حتى انا خليفة الله في الارض، حتى احسن خلافه الله في الارض، لا اكثر ولا اقل. واش قريتو في اسماء الله الحسنى الفقير؟ لا. Donc ما كاينش الفقر. واش قريتو في اسماء الله الحسنى المريض؟ Donc ما كاينش المرض. كل ما هو عليك استحقاق. مادام جاني مرض، حبيبتي ربي سبحانه وتعالى خلقك متكامله، الكبده مزيانه والريه مزيانه وهذا وهذا وهذا، OK. اش كنتي كتاكلي حبيبه ديالي؟ سناك، كتسناكين، كتاكلي سكر، كتاكلي n'importe quoi, n'importe quel moment. كنتي كتصومي؟ لا مدام. الرسول عليه الصلاة والسلام قال صوموا تصحوا. انت ما طبقتيش سنن الله في الارض. بغيت كيفاش بغيتي هذا الشفاء؟ عن اي شفاء تتحدثين؟ درتي الاسباب؟ شنو هما مدام الاسباب؟ كنتي شاده طريق الله comme il se doit؟ مني جا المرض استقبلتي رسالة المرض وقلتي وافوض امري الى الله، ان الله بصير بالعباد. صافي، داكشي هو ربي هبطو، انا اكيد كاينه شي حاجه، لان كل ما هو خير فهو منه. وهذا المرض كيفاش كتشوفيه انت؟ خير ام شر؟ انا كلشي اللي كنشوفو ما كنشوف حتى شي حاجة شر. انا كنشوف بانه تطهير. الرسول عليه الصلاة والسلام دخل عند واحد الانسان كان مريض، قال له حمى، قال له تذهب الى القبور، مات. قال له هو طهور؟ قال له لا، بل تذهب الى القبور، مشى للقبر. Donc انت اش كتشوف في ذاك المرض؟ انا بالنسبة لي المرض كانت رسالة باش نشد طريق الله. انت ما عرفت المرض اش كتشوفي فيه. هل تعتنين بنفسك حق الاستعانه؟ كتصومي؟ كتبعدي من كل الامور اللي كتقدر تضر النفس ديالك؟ كتقراي القران؟ هو شفاء لكل داء. انا بالنسبة لي كتاخدي بالامور اللي قال لنا الرسول عليه الصلاة والسلام، العسل، الرقيه، كترقي راسك بنفسك، اذكار الصباح والمساء، كتصدقي، صدقوا تصدقوا تصحوا، كديري هاد السنن الكونية اللي كاينين؟ لا، واش كديري؟ كطلبي عباد الله الاعانات، في كتعيطي لاختي راني مريضه وجاني هذا وجاني هذا وجاني هذا والله يحفظك ما عنديش باش ندير scanner. Donc كتبقاي تسعي في الارض. سعاي يا حبيبه ديالي، هذاك الشيء انت اللي كتشوفيه وانت اللي اختاريتيه وانت اللي اختاريتي تشوفي تشكي سيدي ربي للعبد. Donc خودي من عند العبد. انت هبطتي وقلتي له شوف انا راه دار ليا سيدي ربي وفعل ليا وترك ليا ودار ليا. وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبة قالوا انا لله وانا اليه راجعون. هل قلتي بان الامر راجع الى الله؟ لا، قلتي الامر راجع الى الارض. لا عطوني فلوس سكانير، عطوني فلوس دواء، عطوني، انا غنتشافى. كل شيء من المنظور ديالك للامر. Est-ce que c'est clair؟ Donc l'aspect spirituel, c'est la base de tout. قدي la spiritualité ديالك، le reste, ça va venir comme effet domino. السعي اللي انا كنطلب منك ديري هي تكوني مجتهدة في الارض، كل يوم تجتهدي، تاخدي، تعلمي، طبقي. ما تضيعيش وقتك في السوشيال ميديا، ما تضيعيش وقتك في تيك توك، ما تضيعيش وقتك، ما تهضريش طاقتك، ما تلوتيش عينك بالامور الخايبه، ما تسمعيش الكوارث، ما تسمعيش، ما تكونيش curieuse dans le mauvais sens. ركزي على ورقتك. وهذه اخطر ما سمعت. لو كان ربي كان بغى يحاسبنا جماعه، كنتي تحاسبوا حنا وتريكتنا. علاش حنا غنوقفوا بوحدنا، تحاسبوا بوحدنا، نتبعتوا بوحدنا، نمشيو للجنة بوحدنا؟ ما كاينش الباس غادي نجيب فلان ولا فلانه الا شي ناس اخرين، هذوك عندهم des privilèges، عندهم des cartes، des passes سيدي ربي عاطيلهم لانهم استحقوهم. Donc انا الى اليوم كنشوف راسي بانني في واحد la bulle اللي ما قادراش نخرج منها ومكتفه راسي ومقيده راسي باهداف اللي كنشوفها déjà كبر مني و déjà وعر مني و déjà و déjà و déjà و déjà، وما مركزاش اصلا على ورقتي اللي هي انا before everything، على سلوكي، على وقتي، على تنظيمي، على اكلي. انا كنقول كيفاش تحققي اي هدف، على تخمامي، كيفاش كنخمم، كيفاش كنفكر، على حسن ظني، على اقدارك المنطوقه بالفم. انا مريضه امادام، حتى كنفيق فيا الدوخه. حبيبه، الدوخه ما غتمشيش. فين غتمشي الدوخه؟ تبقى وحده غير كدوخ وتخليها؟ لا، انا مدام الحمد لله انا في نعمه، الحمد لله كنوقف على رجليا ولو رجليك يكونوا مشاو لك. انا الحمد لله كنشوف، انا الحمد لله عندي عقل، انا الحمد لله كنطق، انا الحمد لله كنسمع. واش عرفتوا شنو هو السمع؟ راه كيقرب السمع والبصر. دائما سبق السمع قبل من البصر. Donc نعمكم ما كتشوفيهاش، ما مركزاش في ورقتك، dispersée، بغات تاخدي المعلومة من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا. والسهوله، السهولة كاينه في الروحانيات. اتقي الله غتشوفي امور العجب. ولكن واش غتقي الله باش تجيبي الفيراري؟ À côté de la plaque. كنتقى الله حيت هي خير شيء لي فوق الارض حتى اعيش النعيمه في الارض. هي نكون متقي سيدي ربي ونكون كنخاف سيدي ربي ونكون دايرة قدام. منين تبغي ديري شي وحده وتقادي لها الطرح، قولي ربي كيشوف، حيت الا ما فرانيتيش الصقعه، عارفه حبيبه ديالي، امرك منتهي حتى توبي. On va activer les commentaires ونشوف واش باقيين باغيين نهضروا على لوحة الاهداف. طولنا في ال live. واش محتاجين اننا نهضروا في لوحة الاهداف؟ بعد كل ما قلته. الا محتاجين نزيد نقول لكم le meilleur live de tous. Merci ma chérie. محتاجين نهضر على لوحة الاهداف. قوة الكلمة، كل ما ينطق فيها يتجلى امامك. طبعا est-ce que محتاجين نهضر؟ انا ما عندي حتى شي مشكل، ماشي بالضرورة تقولي لا مدام راه انا ما محتاجاش. نقول لك حبيبه ديالي، très bien، غادي تحطوا les aspects de la vie. كاينين الناس اللي باغيين يفهموا، ما كاينش مشكل. لا جيتيهم من الاخير، لا خلينا نقول لهم حبايبي سمعوا، خذوا المعلومة لعله خير. واش انا حاطه tableau de حاطه un tableau، غنقول لكم علاش. Oui نكملوا لكم. Très bien mes chéries, y a pas de problème. غير انا ما معلقاش بداك الطابلو، هذاك الطابلو غير فاش كنديرها ولا كيقول لي طنع فرا راكي درتي واحد l'objectif. OK, sans plus. حطينا اليوم les aspects، حطينا l'aspect الاول اللي هو ال pic de pyramide. هبطوا لي شوية لتحت، حطوا لي شوية الامور هذا باش نحقق اي هدف كيف ما بغى يكون، وباش يتجلى اي هدف خاص تكون عندي جسم سليم. Donc le sport, ce que je mange, l'équilibre psychologique، يعني l'équilibre النفسي، روحك تكون مطمئنة ونفسك pardon، نفسك مطمئنه، لان الروح مطمئنه، الروح من امر الله. نفسك مطمئنه، انت في واحد l'équilibre، كتعطي واحد الدبدبات اللي هما طيبة وجميله. موضوع منتهي، le bien-être. L'aspect الثاني carrière professionnelle، كناخد امور اللي كتزيد بيا القدام. Je suis en permanence كنقرا وكنتمكن، كنتعلم مهارات كل يوم، كنضبط التوقيت ديالي، كندير ال achievement كل نهار، ما كنضيعش وقتي، كنحاول نكون productive، كنحاول يكون عندي خطه زمنية دقيقه. Very nice. سالينا la carrière، le reste c'est une بحال كتقول واحد الحاجة اللي غادي تهبط علينا. كناخذ les cours، كندير اللغات، كنتعلم دوك les process اللي كاينين، كنتعلم، كندير دورات، كندير يعني السعي المعرفي اقوم به كما انزل، ولكن ماشي هو اللي كيعدي بك للضفه الاخرى. D'accord؟ حيت ملي كيسخر لك ربي شي واحد كيف ما انا سخر لي ربي اناس، ما كنعدي حتى حاجه، ما كنعدي حتى الشركه، عطاوني bon de commande، ربي لا قرر. Donc ولكن السعي اللي كان من بعد ملي تحطيت امام الامر الواقع، جريت وجاريت وما كنتش كنعرف، ودرت وعدلت la licence ودرت وفعلت ودرت، قمت بالواجب، ولكن l'affaire الكبيرة ديال سيدي ربي. D'accord؟ Le social، باش نكون واحد الانسان ناجح وفعال في سميتو، خاص يكون عندي un réseau نخدم عليه. Le volet spirituel كيعطي لداك الشيء كله، هو يسخر لك في الارض في السماء. كيجيو الناس من بعيد كيقول لك واش بغيتي هاد la formation، واش كتقلبي على خدمه، واش كديري، كتكوني دايزه كيبان لك الطق، كتكوني غاده في الطرام شاده كتقراي كتاب الله. ما كتقرايش كتاب الله باش يجيب لك الخدمه، كتقراي كتاب الله حتى تطهرين وتغذين روحك من الداخل. ان كانت روحك مغذيه كلشي هكا. D'accord؟ مشينا l'aspect carrière وداك سالينا، مشينا l'aspect social خصنا نخدموا على سميتو، مشينا l'aspect famille. واش انا متقيه الله في داك الراجل؟ واش انا ما كنسرقوش؟ واش انا ما كنكذبش عليه؟ واش انا ما كنخونوش؟ واش انا ما كنطعنوش؟ واش انا ما كن manigancer ش موراه؟ واش انا ما عجبكش تفارقي معاه؟ لا ما توقفيش معاه غدا قدام الله يجيبك من شفر عينك سارقه له 2 فرانك في الدنيا، ويجي يقول لي غدا جا وقف. هو اصلا مكفس l'affaire، ما عندوش فين يحط الثقل، غير صحاب غادي يقول له سيدي ربي راه انا بغيت تمشي جهنم. لا، هو déjà متقل اصلا، لان ما قايمش بالواجب ديالو كزوج صالح وكأب صالح. غادي يدير الرق ويقول ربي غنقص عندها شوية ديال الذنوب، الرق، وغيصيفط لك ايوا الصقعه اش ديري، حمالات الحطب هما دوك اللي جاو في الدنيا، لا ديدي لا فانيدي. الدنيا كنتي تصلي ودايره وفاعله وعمره، وفي الاخر داك الراجل كنتي كتسرقيه. 25 عام وانا كنسرق كندير لامي، حيت امي ما عندهاش. ما كنسرقش من المخلوق باش نعطي للمخلوق، كنطلب الخالق والمخلوق بلا لا يطري ليه كيعطيني لامي. شرطا جزميا، عجبك ما عجبكش كنهز قشاوشي وكنمشي لدارنا. انا خويا قلت لك النهار الاول امي ما عندهاش. ما تمثلوش على الرجال في الاول وفي الوسط تجيو قولوا لهم مالكم تبدلتي عليه، ولا راني كندور كنديرو 200 درهم، كنديرو 100 درهم. مدام راه ما كيحش، كيجي في الليل مسالي، راكم عارفين ما كيحسبش مدام. واش مدام كيخليه هو في البار طون غادي يعقل على 200 درهم ديالو؟ يا حبيبي خليه في البار حتى مليار، ديك 200 درهم تحرقي بها الصقعه gauche droite. انت قاده الا بغيتي، الا ما عرفتيش كديري سيري غير تشدي بريكه وش عليها. الا صبرتي عليها نقول لك خدي ليه 200 درهم. قال لك ما كايناش الشفرة ما بين الراجل والمراة، راه الامور ماشي دنيويه. سبع صاحبي دابا حنا خايفين عا مدام راه ما كايناش الشفرة ما بين المراة والراجل، وراه كاينه الشفرة عند سيدي ربي. ياه، واش نتوما حدكم اموركم حدها مدنيه، حدا اشنو؟ راه مادام الا مشى ما عندوش كيقيد بيا، راني شفرت ليه، ديت له الاثاث، صباح جا لقى الدار خاوية وهو شراها بعرق كتافو. علاش؟ حيت انت سمعتي من ديك الجاره قالت لك دي ليه كرطي ليه الدار. ايوا غدا حبيبه تا هو غيكرط لك دوك الذنوب يحطهم عندك. مستعدة استقبلي حبيبتي وما تصدعيناش في les commentaires، d'accord؟ Donc la famille، كنربي دوك الولاد على شيء يرضي الله، ماشي كنعمرها. قولي لباك سيري مع باك وخودي، سيدي قولي لي راه ما كاينش دانون وما كاينش، سيري جيبي خبي ديك القفه، سيري قيدي من عند مول الحانوت، بل هو كيمشي للبار وكيخسر حتى انا خصني سميتو. وكتبداي تشدي داك الحليب، كتبقاي تخوي تخوي، كتشربوا ايترو د الحليب، alors que القانون ماشي هو هذاك. الا هو طاغي في امره خليه، عوض الله اكبر من دوك جوج فرانك اللي كتدي ليه. ها la famille، ما قداش تقي الله في داك الراجل، نفسك كتحك ودك فيك. السلام عليكم، راه اللي كيرزقك ماشي هذاك، هذاك راه مسخر واللي جابو يجيب سيد سيدو. ولكن انت عقلك حدك قد الحد في القد. لا راه غيكتب ليا الدار حيت هو ما يقدرش يبان بان عنده الدار، ولا كان غادي نحيد له الدار ونمشي للزنقه. واو واعرة انت نزقه حبيبه، غتجي مرضى غدير لك échec et mat، تخليك على الطس. C'est clair؟ C'est clair. جينا l'aspect développement. مادام واش خصنا نقراو الكتوبه؟ قراي كتوبه، لكن قراي الكتاب الاساسي قبل الكتوبه. قراي كتاب الله في الامر. انوي انك تقراي القران باش تفهمي la vie، ماشي غير باش تاخدي حسنات، ماشي غير باش نغدي روحي. يا ربي انا عطيتيني هذا الكتاب، عطيتيني كنز غنمشي به في الارض، مخطط ديالي. شي ملي تقولي طحت على الكنز، هذاك هو الكنز اللي كاين. الشيء الاخر غير فرضيات، حتى العلم واقف على فرضيات، الا كتاب الله المنزل محفوظ بحفظه وهو منزل من عند الله، فيه اسرار ولا اسرار. ملي كتكون الصورة فيها سورة الانبياء استجبنا له بزاف المرات، donc هي بالنسبة ليا ربي علاش في هاد الصورة قال الاستجابة بزاف؟ في سورة صاد علاش كانت التسخير؟ في سورة البقرة علاش هضر على الاحياء الموتى؟ Donc كاين شي حاجة ميته فيا، عندي هذا العضو مريض، نبدا بسورة البقرة ونقرا على القران ونقرا القران على الماء حتى كتحول جزيئات الماء، ça a été prouvé scientifiquement، ونفت فيها ونرش بالبخاخ على ديك البلاصة ونطلب واستغفر الله لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. ونهضر مع العضو ديالي، اسمح لي العضو ديالي، انا ظلمتك، انا ظلمتك لان ربي عطاك ليا مقاد، عطاك الكبده والمعده وكل شيء مقاد، علاش انا غادي ندقدقك؟ ونبدا نشرب هذيك الصوره، نبدا نشرب الماء المرقي في الصباح على الريق، ولكن ميقنه مليار في المية انني غنتشافى. انا شفيت من الوسواس القهري، من الوسواس الموت بسورة البقرة في 3 ايام، لان ما يمكن تحيي. انا مات فية الاطمئنان. سورة يوسف جميلة جدا، سورة الحجر. نعطيكم ما هو جميل. ملي كنبغيو نديرو التاملات وداكشي اللي كتسطاو عليه نتوما، وكنديرو la méditation وكنسكتو وكنبوكرو وما عرفتش داكشي، انا كندير هزاع البلوشي 13 دقيقه، je ne fais que respirer et j'écoute attentivement. كل خليه فيا كنحس بها كدقدق. كلام الله قوي، كيعجبني القارئ، كتعجبني سورة الحجر، كنحس بقلبي كيمشي وكيجي. Nettoyage énergétique complet، ولا اغضب الله في الموضوع. ما كنسمعش القران وانا كنشقى وانا كنهضر اجي فلانه سيدي والمقرئ خدام، لا، كنعطي 13 دقيقة كل صباح منين انا كنفيق كنحس براسي que je ne vais pas bien، ولا قبل ما نعس كنتصنت. وكنتخيل بانها قوه، لان السمع يا عباد الله ودبدبات الكلمة ثقيله، كتضرب اي خليه كيف ما بغات تكون، طمانينه، خوف، مرض، اي شيء. ان الله على كل شيء قدير. واش كتامني بهذه الايه؟ حيت لما كتامنيش بهذه الايه بلا ما تقري القران. Donc حطينا des objectifs: je vais augmenter en salaire. علاش je veux augmenter en salaire؟ علاش مادام بغيت ندخل 3 المليون في الشهر حتى عيش عيشه كريمه، نصدق منها ونعيش وندير ونفعل ونكون محسنة في الارض OK، الطلب متزن. بغيت 3 المليون باش نشري ال bracelet ونفقس العديان، الطلب شاد من طاقة حقد وحسد وغيره وانتقام، impossible. متزنه، الامر يتجلى. لوحة الاهداف، علاش غندير لوحة الاهداف؟ كناخذ واحد le tableau، je prends le temps، كناخذ اكثر ايه تطمئن قلبي ياتي بها الله، ان الله لطيف خبير، حطها حدا راسي. ايه عفره 2025، صراحة ما درتش 2025، انا ما كنديرش هادشي معكم في la fin d'année وهادشي هذا، انا درتها هادي شي 3 mois وقيلا 2 mois. Bon, il est temps de changer la voiture. Oui, il est temps de changer la voiture. Donc, tu vas voir laquelle des voitures elle est appropriée ليك. Telle voiture. واش هي la voiture اللي انت باغا؟ C'est la voiture adéquate. وهذيك la voiture اللي انت طامحه ليها واللي انت كتحماقي عليها ومني كدوزي كترعدك، ما كترعدنيش بالاشتياق. J'adore ديك la vibration، كان j'adore un V8 حيت كنحماق على الطوموبيلات، ماشي باش نسوق وندير فيها سيلفي ونتصور ونبان راه انا وصلت كنسوق ديك الطوموبيل. No, I don't care about it. انا نسوق R4 عندي هانيه الوقت. القيمة في وليس في سيارتي، قيمتي كمخلوقه الهيه ليست كعفراء. عفراء غير معترف به بالنسبة لي. دقيق ما اقوله وصاعق ما اقوله. عفراء هي انسانه في جسد، روح عفراء أكبر بكثير من عفراء. C'est clair؟ D'accord. حطيت la voiture adéquate، حطيت الحاجات اللي انا بغيتهم يعني بالارقام الدنيويه. كاين شي حوايج اللي ما عنديش فلوسهم، ولكن كلمة مستحيل ما لقيتهاش في القران. حطيتهم، واش يقينك هو يقيني؟ الله اعلم. ان كان يقينك اكبر من يقيني، استمتعي في لوحة الاهداف، حطيها حتى تذكرك واش انت في السعي الصحيح، واش كديري المجهود اللي مطلوب منك باش توصلي لهذوك الاهداف، ni plus ni moins. لا دوك الصور غيتفاعلوا مع الكون والكون يتصرفق ويجيب لك، حتى ما كيجيب. لغة الكون لغة دبدبيه فعلا، ولكن الكون ما كيعطي حتى حاجه. الكون بنفسه مسخر من اله، من رب هذا الكون. للكون رب، وبالتالي انا كنطلب الرب، ما كنجعلش ند بيني وبين الخالق. ما كنديرش لوحة الاهداف حتى تفعل، وديك لوحة الاهداف الطاقة ديالها نلصقها في الاحمر ونلصقها في الخضر ونديرها في الجهة وندير الجانب الروحي والجانب هنا حقا في الجنوب الشرقي والجنوب هذا وال feng shui، وندخل طابلو، كتب بالاحمر، كتب بالزرق، كتب داك الفريب كله درناه، ça n'a pas marché. هذوك شركيات 100%. دايرة الطابلو، ملي كندخل لبيتي كنشوفو وكنقول هذا السؤال: واش اليوم خدمتي شي حاجة مزيان pour aller vers cet objectif؟ اما السعي الداخلي دايراه انا متيقنه، مادام ربي رزقوا ليا في الطانطو ديال مخي وعطاني القابلية انني نتخيل لي هو مسخر من عند سيدي ربي، الخيال واحد ال power ما يمكنش، اللي هو تسخير الهي وجند من جنود الله فوق الارض. منين تخيلت راسي انا في هذاك الشيء ومشيت وسخر لي ربي ومشيت وشفت واحد الدار بواحد الشكل ودوزت une semaine ولا 10 jours وجا جلس حدايا ال DAF ديال داك ال groupe، صافي قلت شكرا يا ربي، الموضوع منتهي. Je vais activer le commentaire parce que ça fait 2h30 que je parle. Est-ce que c'est clair, mes chéris؟ اليوم انفضتكم، ما كاينش. اليوم درت نفضه خطيرة قوية بالطول وبالعرض، ولكن والله شاهد على ما اقول. كل ما قلت لكم هادشي اللي كاين، هذه الحقيقه. بغيتو تسمعوا وهداك، ما بغيتوش تسمعوا سوقكم هذاك. ربي شاهد انني ما مخبيه عليكم حتى شي حاجة ولا عندي شي حاجة ودايره شي علم نووي. خديت des cours واعرين في la loi d'attraction. خديت des cours واعرين في تحقيق الهدف، خديت des cours من les meilleurs du monde، قريت في القران ودرت امور comme ça فابور. ما نقولهاش لكم تاهي، انا غنقول لكم سورة ياسين، قصتي مع سورة ياسين. كان الكوفيد، درت سورة ياسين وكنت مأزمه في الكوفيد by the way. يعني حنا الفخيط نعسنا فقنا، كنا كنشارجيو ب 4000 دولار من la Chine، 3700، 4000 دولار. نعسنا فقنا ولا 9000، نعسنا فقنا ولا 11000، نعسنا فقنا 17، نعسنا فقنا 20000، 21000 ال conteneur. يعني جابونا الارض، ما عندنا ما ندير. بغيتي تجيبي السلعة جيبيها، sinon ما كاين والو. les contrats دايرة مع الناس، شوف اش غيديروا لك. والله شهيد على ما اقول. قريت سورة ياسين سبع مرات، بقيت كنقرا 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 كنقرا. اتصل بيا واحد الانسان، يعني ما هضرش معايا واقيلا شي 3 سنوات. قال لي راه واحد الامانه، راني كنحاول ندوز لك ديك الامانة ديالك هذه ثلاث سميتو. قلت له كيفاش تفكرتيني؟ قال لي والكوفيد وعرفت مادام تكوني مزيره وسمحي لي وتعطلت عليك وما خلصتكش. وانا ما عندي عليه حتى ورقه، ما عندي عليه حتى شيك. شكون سخر داك الانسان؟ درت انا شي سعي باش يجيني داك الانسان؟ العمر واش رقم ولا متاح كل شيء فرصة؟ في اي عمر؟ واش علاش غتحددي العمر؟ واش سيدي ربي كيقول لك كتوصلي 40 كنبقى نعطيك والو؟ علاش كتحطوا امور ديال انا في العمر؟ واش لا مزوجه مادام ما نقدرش ندير؟ واش مادام انا لا ربة بيت؟ واش انا مادام لا ما قارياش؟ واش الرزق واقف؟ واش كاينين شي حاجة مكتوبة في القران حتى ترزقين خص يكون عندك bac plus 5؟ ماشي واحد الا لقاها يقولها ليا، انا بعدا ما قريتهاش. لا غادي ترزقي حيت عندك 60، غير رزق غير ما بين 20 و 30 عام، الناس ديال 50 عام ما غنعطيهمش. قريتوها في شي بلاصة؟ لا راه حيت انت ربة بيت وما قريش ما غيرزقكش سيدي ربي. درتي السعي، ديري السعي، درت السعي ربي كيكمل. يقيني في الله انه سيرزقني. بغيت نقول لك واحد الموضوع وعطيني واحد الحل. وسخرنا لكم ما في الارض والسماء. انا عييت البنات والله العظيم، عييت ساعة ونص وانا كنهضر. Je pense que وفيت وكفيت. غادي تحط في يوتيوب ان شاء الله. سأترك الله يختار الأهداف المناسبة لي. ممكن، ولكن يستجيب لك الله عن أي شيء طلبته. ربي ما كيتسناكش تقوليها. ربي راه كيعرف شنو كاين في القلب. قولي يا ربي، كتبي بغيت هاد الهدف وهاد الهدف وهاد الهدف. انا كتبت ارقام وتحققوا، ولكن سعيت وتوكلت على الله. 99.99 توكلت على سيدي ربي. انا ما كنخدمش الامور المنطق. انا شحال اللي محيداه المنطق في الارض، انا حيدته من الامراض ديالي، من داكشي اللي كان جاني. انا حيدت المنطق حيت ما كاينش المنطق، كاين ربي فوق كل شيء. ان الله على كل شيء قادر، كن فيكون. صافي، نهار اللي ربي قد قرر الشفاء اللي قدرت وقال وقلت ودرت وفعلت وتركت وخديت بالسعي وارتقيت الله وليت كنصلي وصدقت وقلت شنو غادي ندير وعفرا علاش وتبت الله من امور واحسنت الاكل وخفت على راسي وكليت الامور الطيبة ودرت un régime وحيت الامور اللي كتسميتو، ربي نزل العفو. بالمنطق ما يمكنش، ما خليت فين مشيت ويلي حتى حد ما فهم شنو كاين داكشي. كون مشيت ضعت مع الضيعان وقلت هذا سحر وهذا اكل وهذا توكال وهذا، كان الموضوع غادي نضيع فيه، لانني عطيت عقلي لغيري. انا امنت بان ان الله على كل شيء قدير. قلت ربي اش كيقول؟ اتق الله نتق الله، ندير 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 ندير، بقيت كندير حتى ربي هبط العفو ديالو. الله اكبر. Les filles, je dois vous laisser. تبارك الله، هذا الرقم كله بقى معنا في ال live. جميل. كيفاش نسعى في تسخير الزواج وهو رزق ماشي هدف؟ ما كاينش السعي في الزواج، طلبي الله. ديري جوج ركعات لله قيام، قول اللهم ارزقني الزوج الصالح. ديري عمره وطلب الله فيها، صدقي بنية الزواج. كيفاش نقول لك، كاينين شي حوايج كيكونوا مجربات، يعني كاين اللي كيقرا سورة الحج وسورة مريم كيقولوا، ولكن انا كنقول بان الدعاء كافي. يعني باش تدعي الله، انا دعيت الله بانني يزوجني بالزوج الصالح. اظن الزوج الصالح كاين، ولكني اني لست بصالحه كفاية حتى اتلاقى مع هذا الزوج الصالح. لان حين اقول لله الزوج الصالح، صالح ربي ملي كطلب منه ربي راه ما عندوش les options. قلت له يا ربي اللهم ارزقني زوجا صالحا، الزوج الصالح في الله باقي يمكن ما غيقبلش بزوجه بشكلي مثلا، باقي عندي هفوات وباقي، فانا في طريقي لاصلاحي لنفسي حتى التقي بالزوج الصالح. كي جاكم هذا؟ ماشي غنقول انا راه ربي كنتسنى، لا، ربي استجاب لي، راه الزوج الصالح كيتسناني، راه انا اللي خدامه على راسي دابا، انا راني كنحاول نصلح راسي باش نكون الزوجة الصالحة لهذاك الراجل، وكنحيد الامور النفسية والمعتقدات عن الزواج، وكنحاول نهبط من طاقتي الذكوريه، وكنحاول انني حتى اكون الزوجة الصالحه. اما الزوج الصالح قسما بالله الا كاين كيتسناني. انا ما كنشوفش لهي، انا كندير هنا كتموتوا بالضحك. راه حيت انا اللي باقا لست صالحه لذلك الزوج الصالح، لانني ما طلبتش زوجا. لو طلبت زوجا كنا تزوجت شحال هادي من عام الفيل. لا، انا طلبت الزوج الصالح، راه انا باقا ماشي صالح، انا خدامه مع سيدي ربي حتى ربي يصلحني ويكمل عليا في الاصلاح ويعطيني داك الجهد باش نكون صالحه، ويكبح الشهوات ديالي على التخربيق اللي باقي. تا انا عندكم تصحابوني انا راني parfaite وداك الشيء، حتى انا راني كنقول لكم هادشي، حتى انا راني باقا خدامه. زعما ما تصحابوش راه زعما انا راه قطعت الواد ونشفوا رجليا، حتى انا راه بحالي بحالكم، غير انا غاده شي شوية. داكشي اللي عطاني سيدي ربي كنقولوا لكم. اما هو الزوج الصالح انا كاين، انا كيعرفاه راه كيتسنى. دابا انا كنت prépara ليه حتى يستجب لي ربي الدعاء، يعني حتى الدعاء ديالي يولي واقع. كتموتوا بالضحك. ربي يسخرك اليوم باش تجاوبينا على exactement. ودابا انت شوفي واش انت كتدعي بقمار، راه انت كتقول اللهم ارزقني زوجا صالحا ثريا غنيا كريما، راه هو كاين. واش انت ثرية وغنيه؟ غتقول لي مدام واش خصني نكون ثرية باش نزوج ثري؟ لا، واش ثرية روحيا بعدا، ولا متقشفه روحيا، ولا كتقفقفي، ولا كتخافي على الرزق؟ ولا الثراء انواع، ثراء معنوي، ثراء هادشي عميق. وهي اليوم خرجتو مني اللي ما يخرج. واش فهمتوا؟ يا ربي ترزقني شي راجل كريم. انت كريمة بعدا، انت ما كتحاسبي معايا على 10 دراهم، كتشدي ال salaire وجالسه كديريه في المصلوع، غيجيك غير شي مزغوب تا هو يدير لك شي كيما يدير لك كلشي. وافق شنو طبقه. ولكن علاش باقي ما تسخرش الزواج؟ لان دعيتي لله بالزوج الكريم. هل انت كريمة في الارض حتى ياتيك الزوج الكريم؟ فهمتي؟ يا ربي انا بغيت شي راجل يجي يديني لالمانيا. علاش اختي يديك المانيا؟ يديني لالمانيا ونمشي للخارج، وتا نجيب الطوموبيل ونجي حتى انا ونبان عليهم، ونجي حتى نهضر فرنساويه ونجي. وانت دابا اصلا انت كيانك كامل راسمه في passeport، وراه غيجيك غير شي صكاع يديك لك المانيا، يدوز عليك الحرص اللي ما عليه بال، ويخرج بوك تخدمي في نصايص الليل وفي 5 الصباح، وتبروري على والديك على راسك، وترجعي ضاربك البرد وترجعي سميتو وضاربه القهره وتفرقي معاه، ديري معاه 50-50، وجي تبوسقي على هادو في راس الدرب في الاخر، ويجي يقول انا عندي ال passeport. كتموتوا بالضحك حيت هذا هو الفكرة. فرحت حيت جاوبتيني والله قسما بالله. يا ربي انا بغيت نتزوج شي راجل على برا، ما بقاوش الرجال مقودين في المغرب. ايوا اختي داك الراجل ديال برا راه غاديك انت عارفه، انت عالمه على ديك برا بعدا، نازل عليهم غير السخط، ما شابعين حتى شمس، ما كيسمعوا حتى قران حتى ذكر. هادي بلاد هادي اللي ما نسمعش فيها الاذان، فرح حتى هو. انت اللي كلامك وكيانك كامراة ومسلمة حيدتي كاع هادشي اللي عندنا حنايا في البلدان. وانا بغيت نمشي مدام لالمان نغبر شقفي عليهم. علاش؟ حيت مدام ما كاينينش ولاد الناس. علاش اختي هادوك اللي في الالمان شكون؟ ولاد الجنون؟ ايوا حبيبي غتلقاي لي هاد الالمان، سيري لي الالمان، ما تجيش تبكي علينا من بعد. قلعتي ال passeport في l'affaire، استقبلي، جيتيهم من الاخر. اش فيها لا ليمان؟ انا غير عطيت exemple. انا بغيت الزوج الصالح اينما كان. كتب عليا في الالمان كان زوجا صالحا، كتب عليا في فرنسا كان زوجا صالحا. انا بغيت غير زوج صالح. انا ما كنقولش سيدي ربي فين، كنديروش حنا ال contrat مع سيدي ربي. انا بغيت ربي زوجا صالح، الا كتب عليا حتى في دكار غنمشي معاه لدكار. هل انا صالحه بما يكفيه، بما فيه الكفاية حتى انال الزوجه، حتى انال التشريف ديال زوج صالح؟ هذا هو السؤال. فهمتي؟ ده لا يعني بانك ما تزوجيش برجل على برا، لا، ولكن شوفي انت من اش من انطلاقة غادا في داك الزواج. كلشي كلا العصا اليوم، لا والله ما كليتو العصا، بالعكس انا اليوم عطيت داك الشيء اللي عمرني ما قلته، يعني التسليم التام تماما. Mes chéries، je dois vous laisser. كيف ندعي الله؟ بلاتي. استغفري كثيرا واحمدي كثيرا وادعي الله كثيرا وصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام كثيرا. دعائك مستجاب. اكلك ومشربك من حلال. الكبائر السبع. هذا مالو خرج ليا قال لي برافو عليك شكرا. الكبائر السبع عطيهم à côté. هذا ما كاين شي حاجة اخرى، ما كايناش. ولا ما تجلاش لك الامر، لانني انا اي دعاء اختمه بهذا: ان كان خيرا لي. ديري لنا الدروس في العقيدة. الله يا اختي اش من العقيدة، والله يا اختي انا جد مبتدئة في العقيدة. لا تبارك الله عندنا مشايخ تقال في المغرب، عندنا ناس متمكنين، عندنا ناس تبارك الله ما شاء الله اهل ذكر في الموضوع. ويلي فين نجي انا ما عارفه، انا عارفه جوج حريفات، انا يلاه بديت نقرا العربية. لن اتطفل عن العقيدة والشريعة، لا الموضوع اكبر مني. لا حبيبتي، انا الحاجة الوحيدة اللي كنقول هادشي اللي وصلت ليه بتجربتي الخاصة، حتى غدا قدام الله ما نتحاسبش على شي حاجة اخرى، نتحاسب على كيقول لك ربي هادشي قلتيه انت درتيه فعلا سيدي ربي هادشي انا درتو ويك عباد الله. شي حاجة اخرى ما نقدش عليها، ما نهضر في العقيدة، ما نهضر في سميتو، انا ماشي اهل ذكر في الموضوع. D'accord، هذا تشريف ليا انني نهضر. ويلي عقيدتنا، واو. حبيبتي كيفاش نحيد وسواس الانجاب؟ إن كان لك خيرا في الإنجاب لأنجبتي، إن لم يكن لك خير سلم الأمر لله وأفوض أمري لله إن الله بس هو ربي اللي عارف اش كيدير. واش نتوما بغيتو تهبطوا تدبزوا مع سيدي ربي في الأرض؟ تقولي له لا سيدي ربي أنا بغيت نكون أم. علاش أختي بغيتي تكوني أم؟ كاينه شي ورقة عندنا في الكتاب، أنا ربي قال لي يقدروا الأولاد كيكونوا أعداء لك، عدو لكم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، ما قالش المال والبنون زينة الآخرة. وكان زينة الآخرة كراني مفرخة 20، كراني واه يا ولد. ربي عارف علاش انا حتى لدابا باقا ما ولدتش، ربي عارف حتى جات la ménopause ما ولدتش اش كاين، ربي عارف علاش انا باقا ما تزوجتش، ربي هو اللي عارف. انا هزيت ال dossier وعطيته ليه، واش انا نبقى ما يمكنش. C'est clair؟ صافي ما تعقديش زواج او الانجاب بقيمة لك في الدنيا. قيمتنا اللي خصنا نديروها اخره ديال الاخرة، من الدنيا passage، دخلتي من باب وغتخرجي من باب. شحال خويتي غتعمري فيها؟ 90 عام غتوكلي على سيدي ربي. فهمتي؟ دوك الاولاد يقدروا يكونوا نقمه في الارض، يقدروا يكونوا نعمه، الله اعلم في الامر. شوفي حبيبه ديالي، ديري تجميد البويضات وداكشي، انا ما كندير حتى حاجة وما ندير حتى حاجة. الا بغات la ménopause تجي حيت ربي عارف ما عنديش خير في الاولاد. انا ما كنمشيش à l'encontre ديال التيار. انا دعيت قلت له ربي لا تدرني فردا وانت خير الوارثين، دعاء كاين في القران. درتو بيقين وكملتو، ان كان خيرا لي. دابا ربي عارف شنو هو خير لي. ودعيت بالزوج الصالح. راه انا باقي ما فياش l'affaire، انا راه باقا ماشي هي هذيك باش نلقى داك الزوج الصالح. انا خدامه شي حاجة اخرى، والله ما نديرها، والله ما ندير لا تجميد ولا نشرب هرمونات ولا ندير شي حاجة ت risquer بحياتي انا باش ندير الاولاد. No way. هذه انا، ما يمكنش تكوني بحالي. كوني انتي باغا تمشي في ديك الطريق، الله يسخر. قديتي على داك الشيء، الله يسخر. داك الشيء انا كنعطي الاختيار سيدي ربي بليار في المئة في كل شيء في الارض. انا اصلا انستغرام انا ما اختاريتوش، فهمتي؟ Vous avez raison. عافاك، كنهضر غير على مخي. Alors نعم، كثير من الاستغفار. صافي، انا ندير الاستغفار ونطلب الله وناخذ بالاسباب اللي عندي في القران، ندير قيام، ندير عمره، نتكفل بيتيم، اتقرب الى الله بقربان. ولكن باش نمشي ندير سميتو لا. D'accord. الله، كان live جميل جدا، احببتكم وشفتوا واحد الحاجة ما شفتوهاش فيا. خليوا لي في التعاليق ما رايكم فيه، شنو هما اكثر حاجة صعقاتكم ولا اكثر حاجة صدماتكم، وشنو هي اكثر حاجة فهمتيها. كنقرا انا تعاليقكم. تعبناك والله، تعبكم راحة. انا دخلت الاجر، خلاها العروبي قد هك. الاصحاب كان مالي تبنت وجلست الساعة ونص باش نطلع ال followers. لا، نقول لك الحبيبة ديالي، انا داخله بنيه جديدة لاستقبالات جديدة لتجليات كبيره، وباش كتجلي هاد الامور كتدعي الامور الصالحة في الارض، تكبرين طاقة النفع في الارض. كل شيء كيكبر في مجالك الطاقي او في مجالك الواقعي. ساعتين ونعطيت اكثر. الا غتسمعوا وديروا بهذا الشيء، انا راه دابا دخلت الملايير، درت l'affaire البنات من الاخر. OK، je vous embrasse. Je vous dis à très bientôt. Tu as été la réponse de ma prière tout à l'heure pour atteindre un objectif. J'ai vu ton live par hasard. Et ben voilà. الحمد لله، بغيت ربي يفرحك، والله ربي مفرحني. اكثر من هاد الفرحة معاكم ما شفتش، لا سيكان ولا مايقن ولا طوموبيلات ولا طيور. دعوه حين تغيرين حال الانسان من حال الى حال. شوف، انا واحد الانسانة ضعيفة اكثر من الضعف، وربي عطاني واحد l'énergie وعطاني واحد الالهام في الكلام لمست قلبك. كتقول لي مدام وليت كنصلي، ما كنتش كنصلي، وهذا راه خير كثير. انا عندي فين تبان شي فيراري، حيت المقاييس الدنيوية عرفتها فانيه بكل مقاييسها، ولكن المقاييس الاخرة ما غيدوها الا الشاطر. وانا كنحاول نكون شاطرة في الدنيا، وكنفعل طاقة النفع، وكنحاول انني نقول كلام الله في اي بلاصة. فمي ما كيسكتش من انني كنوجه، لان هذه هي الطريق فعلا، لانني انا وصلتني شي حوايج. فاكيد ان ربي سبحانه وتعالى شلالات من الامور الجميلة اللي غادي تشلى عندي. ماشي غير ساعتين، نعطي حتى 17 ساعة. الموضوع اكبر من تكون دوره contre argent، الموضوع اعمق واكبر بكثير. OK، ملي كنبغي شي حاجة تحقق ليا في الحياة كنعطي، ملي كنبغي شي حاجة تجلى ليا في الحياة كنصدق، ملي كنبغي نتشافى كنصدق، ملي كنبغي نفرح كنصدق، ملي كنبغي ندير اي حاجة تعلمت كنخوي باش كتدخل حاجة جديدة. OK، احبكم، je vous dis à très bientôt. والله يوفقني ويوفقكم، وخليني نقرا لكم في les messages وفي les commentaires، وما تنسونيش من الدعاء. وان شاء الله غيكون عام اللي تبعتي هادشي اللي قلت لك وخدمتي على la spiritualité، اقسم بالله ما يدور عليك العام حتى تكوني خرجتي من حال الى حال. ثابري، واصلي، قهري الشيطان، استعيذي به وشدي بالله، والله لن تخيبي. عفراء أحبك، أريد أن أعرف هل عرفتي ما هي رسالتك في الحياة؟ عرفتها وهي اللي كنزاول فيها دابا. À très vite. والله يمسيني ويمسيكم على خير، وما تنساوش نصليو على النبي، لان هذا ال live كله هو كان فيه طاقة كبيرة ديال النورانيات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شكرا لكم، ونشوفكم ان شاء الله قريبا.